لما انفجرت المانع اتفتحت قدرات غير عادية للبشر. الأقوياء بقوا هم اللي مسيطرين على كل حاجة، والضعفاء كانوا بيعانوا بشكل رهيب. ومن الضعفاء دول بطل حكايتنا لينو، اللي صحي نفسه تحول لأرنب بودان مضحكة. لينو كان شخص ضعيف جدا وعلى وشك الموت، لحد ما اكتشف نظام غير كل حاجة. بقى عنده مهارات جديدة كل يوم، وقدر يرد الجميل المتنمرين اللي كانوا بيعاملوه زي الزبالة. ورغم كل ده الحاجات دي ما حصلتش في يوم وليلة، ده عصر جديد في مدينة بلو ستار، وكل الناس في المدينة ديت مشغولين بشغلهم. بتشوف بطلنا ماشي في الشارع مش فارقة معاه خالص، بيبص في تليفونه. عدى جنب بنت لابسة زي الأرنب وعمالة تعمل لايف للي بيتابعوها، ومش قادر يصدق ان في حد يلبس كده ويطلع في الشارع قدام الناس. دي اكيد مجنونه وش. المهم اتسحب في اللايف بتاعها، والناس بداوا يستهزئوا بيه لانه باين عليه انه شخص تافه. البنت الارنبه دي لاحظت وجوده وقالت لمتابعيها انهم يبعتوا لها هدايا لو هي قدرت تتنمر عليه وتهزقه. قبل ما تبدا المتابعين بداوا يبعتوا لها هدايا. البنت الارنبه دي قربت من بطلنا وقالت له ان عندهم ودان ارنب شبه بعض، وهو كان مشغول في سحرها اللي بيخليه ينسى نفسه بسرعه. البنت الارنبه دي عملت عليه تعويذه، وفجاه جسمه ارتفع في الهواء، وهو باين عليه انه بقى في حاله خوف وارتباك. بعدها راحت رميها على الارض وقالت لمتابعيها ان مهمتها خلصت. لينو بعد ما اتصاب بدأ يحاول يقوم من على الأرض وهو لسه مش مصدق اللي حصل له. فجأة سمع صوت زمارة عربية وكانت داخلة عليه، وراحت خبطاه جامد. جسمه طار في الهواء، والسواق كان عمال يشتمه لأنه كان شايفه كائن مقرف. وهو طاير في الهواء افتكر قد إيه حياته كانت تعيسة. اتربى في دار أيتام، وكل شيء كان بيزيد سوء بعد ما صحي وتحول لأرنب. الناس الأقوياء وقفوا في القمة وبصوا عليه وهو ضعيف، وبقوا شغالين تريقة عليه عشان هو ضعيف وتافه. فأول ما وقع على الأرض السواق قرب منه، وبطلنا كان عمال ينزف. والسواق المجنون ده بيقول له يدفع له كل الأضرار اللي عملها واللي حصلت في العربية. بعد كده قعد يستخدم كترة البارك بتاعته عليه، وقعد يسحق في دماغ بطلنا. وبتشوف بطلنا اللي باين عليه ان هو حاسس بالالم جدا، وبيسال نفسه اذا كان دي نهايه الطريق ليه ولا ايه. فجاه كان غريب لاحظ ارادته في البقاء على قيد الحياه، وقال له ان اخيرا لقى الشخص المناسب بعد ملايين السنين. في الوقت ده بطلنا لسه بيتصاب بالصواعق، ولما فتح عينيه لقى نفسه في مكان غريب جدا، وبيحاول يفهم كل الحاجات اللي مكتوبه حواليه. روبوت بيتكلم معاه، وظهر له شاشه في وشه وهو مش فاهم اي حاجه. صوت الروبوت العالي ده خوفه، وقال له انه اسمه 9527. الروبوت قال له ان بطلنا هو الشخص المثالي بعد ما فشل محاولات البحث لمده 35 مليون سنه. قسما بالله اللي بيكتبوا الروايات دول دماغهم فسكولني. بطلنا كان مبسوط انه لسه عايش، وقرر يسال ممكن يسال على المهارات اللي هو شايفها قدامه ديت. الروبوت قال له انه ممكن يديله مهاره كل يوم، لكن المهاره هتكون بشكل عشوائي. بعد ما سمع كده بطلنا بقى محبط اكتر، لان الحظ تاني هيتحكم في مصيره، واكتشف ان هو ما عندوش طاقه كفايه علشان يختار مهاره معينه. وابتدى يندم انه ما لقاش الروبوت ده من بدري. مش بس كده، لو المهارات العشوائيه كمان كانت زي شخصيته الضعيفه دي هينتهي بشكل اسوأ. الروبوت سأل لو جاي يصحي مهاره جديده، وبطلنا مفيش قدامه غير ان هو يوافق عشان يستغل فرصته التانيه في الحياه. وافق على الشروط كلها، والنظام اختار له مهاره عشوائيه من فئه اس. بعد كده بطلنا رجع للحياه في نفس المكان اللي كان بيتصاب فيه بالصواعق. السواق كان متفاجئ جدا انه لسه عايش. لينو نط في الهواء باستخدام مهارته الجديده اللي بتقوي رجليه، ونزل فوق العربيه وراح مفرتك امها. السواق كان غضبان جدا وجري ناحيته علشان ينفخه، لكن بطلنا ضربه بالرجل ضربه قويه طاير السواق في الهواء. البنت الأرنبة خايفة جدا على حياتها أول ما شافت المنظر بتاع بطلنا، وطلبت منه إنه يبعد عنها. بطلنا حس إن دي باستخدام مهاراته، وابتدى يستعد إنه يبعتها على الجحيم بس بطريقته الخاصة. بعد ما خلص كل اللي كان عاوز يعمله معاها غطاها بالجاكيت بتاعه. بعد كده رفع تليفونها وشاف المتابعين بتوعها كانوا بيشتموا فيه وبيحذروا إنه ما يلمسهاش. استغل الفرصة دي وطلع على اللايف وقال لهم إن هو زعيم الأرانب الكبير من دلوقتي. في اليوم اللي بعده في الفصل مجموعة من البنات كانوا بيتكلموا عن ظهور بطلنا في الأخبار، وكانوا متأكدين إن هو مش حد تاني. بطلنا دخل الفصل ومش فاهم الناس كلها مشغولة في إيه. البنات اتجمعوا حواليه بسرعة وابتدوا يسألوه إذا كان هو نفس الشخص اللي شافوه في اللايف ولا لأ. بطلنا افتكر إزاي خلص الموضوع بتاع البنت الأرنبة والسواق، وبسبب اللي حصل ده هم اتأسفوا ليه. مش بس كده، استخدم مهاراته كمان عشان يخليهم يمدحوه. الراجل ده كان أكيد يائس جدا في اللحظة دي. بعد كده دخل على النظام عشان لسه ما خدش مهارة النهارده. الروبوت تجاري اختيار المهارة واداله مهارة اسمها الخياطة. بطلنا لأنه كان فاشل فكر دي فرصته عشان يعجب البنات الحلوة ويخلي الناس كلها تحس بالغيرة. لكن لما جرب المهارة ما لقاش النتيجة اللي كان عاوزها. الروبوت شرح له ان المهارة دي هتخليه يزرع كل انواع البذور وهم هينمو تحت رعايته. بالنسبة له المهارة دي كانت فاشلة جدا، ابتدى يشتم في النظام وكل الناس افتكرت انه مجنون. وتشوف واحد من الطلاب في الفصل نده عليه، بطلنا يبص لقى ليه العبقري اللي بيستخدم عنصر الرياح. الراجل ده عرض عليه الشغل وقال له انه ممكن يكسب فلوس قد كده، اللي طلب منه يوضح له التفاصيل بسرعة عشان يعرف اذا كان يستاهل ولا لا. وفي نفس الوقت ما فهمش ليه الولد ده فجأة بقى طيب معاه. الراجل قال له ان الشغل في نادي بيطلب جرسونات، وقال له انه هيبقى مناسب مع شكله الحلو ده. بطلنا مش عارف يقول له ايه لما اكتشف ان الراجل ده عبيط لدرجة انه بيعرض عليه شغل في المكان ده، وحب يحط عليه. وقال له اكيد ان لين اكيد زبون دايم في المكان ده. الراجل بيهز له دماغه من غير اصلا ما يفكر هو بيقول ايه. بعد ثواني لين فهم اللي حصل، لكن بطلنا كمل في مضايقته. لين خبط بايده على الترابيزه وهو غضبان جدا، وكان مستعد ان هو يدمر بطلنا عشان خلاه يظهر بمظهر غبي قدام النسوان. لكن المعلم دخل في الوقت ده
ده وحذر ليه من العقوبه اللي هياخدها لو اتخانق في المدرسه. ما كانش قدامه غير انه ينسحب، لكن لسه عمال يراقب في بطنه. بعد كده المعلم قال لهم ان الناس اللي صحوا قدراتهم هيتعمل لهم اختبار خاص علشان يشوفوا اذا كانوا يقدروا يدخلوا جامعه لينجو ولا لا. لما سمع بطنه عن جامعه لينجو بدا يبقى مهتم اكتر بالكلام ده، وبنعرف ان لما ابتكر روحيه جديده في بلو ستار تاسيس جامعه لينجو. وجامعه لينجو هي مكان مخصص لتدريب الناس اللي صحوا قدرتهم. لينو كان شخص عادي جدا مع قدرات ضعيفه في الوقت ده، لكن دلوقتي يسأل كان عنده فرصه يدخل الجامعه دي بمساعده النظام ولا لا. رفع ايده وبيسال المعلم سؤال، لكن المعلم قال له ما يهتمش بالاخبار دي لانه هيسيب له سمعه المدرسه. طبعا جاله احباط من كلام المعلم، وكل الفصل بدا يضحك عليه ويتريق عليه. ورغم من كده قال للمعلم انه ياخد اختبار القدرات. المعلم فضل ثابت في رايه وقال له ان عنده مهارات عاديه وانه ملزم انه يحافظ على سمعه المدرسه. ده خلى انه يغضب اكتر وقرر انه يضرب كل واحد سبق واحتكره. المعلم عرض عليه فرصه يختبر قدرته، لو قدر يوصل لافضل 10 في اختبارات المدينه. بطلنا وافق بسرعه على العرض ده، والمعلم كان متحمس عشان يشوف النتيجه. بإصرار كبير بطلنا بيتعاقد انه يدخل جامعه لينجو باي ثمن. وهو بيجري بره المدرسه فكر في ازاي يقدر يوفر مصاريف الجامعه لانها غاليه جدا. وفجاه عربيه جت بسرعه وقفت قدامه. بطلنا بيسال مين ابن الجزمه اللي واقف قدامي ده، وبينزل بنتين من العربيه، واحده منهم شعرها ازرق نادته بالارنب. البنت دي اسمها جين، وكل الولاد في الحقيقه اصلا مغرمين بجمالها. حتى بطلنا كان مذهول من جمالها لما شافها قدامه، لانه بعدها فهم ان البنت دي كانت بيتريق عليه بتناديه بالارنب الصغير. وبيسال ليه كل الستات بتحب تناديه بالاسم المحرج ده. ضحك شويه كده وقدم نفسه بطريقه مبالغ فيها وسخيفه، وعرض عليها رقم تليفون. لكن البنت التانيه اللي شعرها اصفر دي بدات تضحك عليه وعلى تصرفاته، وقال له انها نفس البنت الارنبه اللي كانت بتقول انها جت عشان ترجع له الجاكيت بتاعه، وبتقول له انه ما يفكرش يتكلم معانا ولا يجيب سيرتها في اي موضوع تاني. بس مش عارف هي ليه شايفه الموضوع ده مهم بما انها اصلا مشهوره. جين بعد قطع كلامه وسالت البنت الارنبه دي اللي هو نفس الشخص اللي قالت عنه. البنت قالت ان بطلنا قدر يهزم شخص من الفئه البرونزيه وكان عنده نجمتين، يعني قدرته اعلى من نجمتين. لينو قال انه ممكن يوريهم قدرته علشان يتفخر قدامهم، لكن جين اللي هي كانت مشهوره اصلا في المدرسه قالت له مفيش داعي لانهم ماشيين ومش فاضيين. هو اقترح عليهم انهم يلاقوا مكان يتخانقوا فيه، وبتساله كان هو جات في التحدي ده ولا لا، لانها من فئه فضي نجمه واحده. واتضايقت من طلبوا للتحدي ده، وقررت انهم يتخانقوا بعد اسبوع او يتحدوا بعد اسبوع. هو خلاها تزعل منه اكتر لما سالها اذا كان في جايزه اللي هيفوز. جين قالت له انه لو كسب هيبقى في معامله افضل من دي، وكمان هتعمل له اي طلب يطلبه. وقبل ما تمشي نصحت بطلنا انه يسيب التحدي ده علشان ما ياخدش علقه سخنه. لما ودعوا بعض هو طمنا انه مش هيتراجع بسهوله. لما مشوا بطلنا ركب السكوتر بتاعه، وفجأة وصلته رسالة نصية كانت من عميل محتاج مساعدة مستعجلة، إنه شاف إن هو اللي هيحدد سعر الخدمة. راح بسرعة علشان يساعد العميل ويبقى غني كمان. الاتنين بينا مشت في ممر مظلم كان بكافيه. سمعنا شوية بلطجية بتنمروا على شخص ضعيف، والضحية كان بيعاد وعرض عليهم فلوس عشان يسيبوه في حاله. اسم الضحية ده كان جاي، وهو كان من فئة برونز ومعالج صاحب نجمة واحدة. البلطجية فضلوا يهددوا إن هم هيخلصوا على حياته النهاردة، وده طبعا بعد ما قلبوه في فلوسه. لا حد بينادي عليهم، ولما لفوا لقوا بطلنا ماسك مضرب وجاهز عشان يعلم عليهم. لكن البلطجيه رفعوا اسلحتهم واستعدوا عشان ينفخوه هم كمان. لكن بطلنا ما كانش لوحده اصلا وما كانش بيهتم باي تهديد منهم، وراح مطرقع صوابعه مره واحده. ظهروا رباط عدد كبير من الناس كانوا جاهزين يضربوا البلطجيه دول. البلطجيه اول ما شافوا ان مفيش امل ليهم جريوا زي الفراخ. الواد التخين جه ناحيه بطلنا ما كانش يصدق انه بقى الزعيم اللي في المنطقه. الواد فضل يزعق وبيقول للمجرمين دول ما تظهروش تاني هنا والا البطل هينفخكم. بعد كده شكر لينو وقال له طب النهارده اخويا الكبير يا اسطى. لكن البطل كان عايز فلوس مش عايز وجع دماغ من عيال صغيره. الواد قدم نفسه وقال له انا اغنى طالب في المدرسه، وقال لبطلنا انا هديك 30,000 بولبر كينيه ينطح كينيه. لينو اتفاجئ قد ايه هيبقى غني من الطلب ده، كل اللي محتاجه شويه فلوس للدراسه وهو خلاص بقى غني دلوقتي. قرر بطلنا نتعامل معاه كانهم اصدقاء، وبيسال الواد ليه المجرمين دول كانوا بيهددوك. الواد قال له انا كنت مستخدم حساب بنت في لعبه والشخص اللي اتجوزته طلب مني تسجيل صوتي، لكن الشخص ده كان قاعد قدامي وسمعني وانا بستخدم مغير الصوت. الولد عرض على بطلنا توصيله في عربيه فخمه، لكن بطلنا رفض. وفي طريقه للبيت فكر انه محظوظ جدا النهارده، قابل موظف المدرسه وكسب فلوس كتير في نفس اليوم. في المدرسه الاستاذ طلب من الطلبه يهدوا عشان يبداوا الحصه. البطل كان مرهق جدا لانه كان بيذاكر طول الليل، حاول يصحصح نفسه بكوبايه قهوه لكنه كان ممكن يغمى عليه في اي لحظه. بعد كده طلب من الروبوت يديله المهاره بتاعت النهارده. الروبوت اتبدل منه وقال له قطعت نومتي الله يقطع نومتك. البطل اتفاجئ ليه الروبوت محتاج ينام. بعد كده المهارات ظهرت وكانت الذاكره التصويريه، ودي كانت احسن حاجه علشان الامتحان. قرر يجرب المهاره. الاستاذ لاحظ انه بيعمل حاجه غريبه، لانه بص على السبوره وحل المعادله بسرعه جدا. شاف ان المهاره دي سهله وبدا يقلب في كتب تانية علشان يذاكر اكتر. وهو غرقان في الكتب المدرس انفجر وبدا يصرخ فيه. الراجل ضرب المكتب والبطل نط من مكانه من الخضه وبدا يزعل لبطلنا، لان بطلنا كان بيقرا كتاب فيزياء في حصه اللغه. حاول يشرح له ان هو مبسوط جدا، ولكن المدرس مش قادر يستحمل. وفي الاخر الراجل بدا يطلع نار من بقه ولا تنين مكنح، وقعد يفكره بدرجاته السيئه. لينو قال له طب اسالني سؤال من اي صفحه، وكان واثق جدا من ذاكرته. لكن المدرس قال له انه لازم ييأس من اختبار المهارات، لكنه قال له انه من الافضل ما يستهينش بيه. التوتر بدا يزيد في الفصل، والمدرس قرر يبدا بسؤال سهل. بطلنا جاوب على السؤال ده بسرعه جدا، ده خلى المدرس يتفاجئ. الراجل سال سؤال تاني، بطلنا ضرب الطاوله وقال الاجابه برضه. زمايله اتصدم، والمدرس ساله سؤال تالت والبطل جاوب برضه عليه. لكن الراجل بدا يضحك علينا لانه بطلنا جاوب غلط، لحد ما اكتشف ان بطلنا قال الاجابه بس بالعكس. الفصل كله انفجر من الضحك.
الطلبه مش قادرين يفهموا ازاي بطلنا بيعمل كده وبيجاوب بسرعه بالطريقه دي. بعد ما هزم المدرس خرج من الفصل وقال لهم اشوفكم تاني يا اوغاد. بعد كام يوم من الامتحان ظهرت نتائج الامتحان، الجميع اتصدم لما شافوا مين اللي جاب المركز الاول. طبعا ما فيش غير لينو هو اللي كسب، وقعد يشكر في ذاكرته التصويريه عشان هي اللي ساعدته يفوز. وفي نفس الوقت لين مش قادر يصدق انه اتغلب على ايد الواد ده. بطلنا قرر يبدا يذاكر علشان الامتحان الجاي بعد 10 ايام. مكان الامتحان كان مليان بجمهور مبسوط جدا والكل كان مستني الحدث يبدا. المذيع بدأ ووجه دعوة لممثل من منطقة الجيش 30 وضيوف تانيين. جين دخلت الحلبة وكانت متعصبة جدا ما تعرفش ليه، وبعد كده فجأة راحت خابطة الحيطة مدمراها. في واحد بيشرح ان ده بسبب ان حد اخد مكانها الاول في الامتحانات النهائية. بتشوف بطلنا بيدخل الحلبة والبنت دي بيتكلموا بكل برود. بعد كده سألت البطل انت عايز ايه علشان تكسب الرهان؟ لانه رد عليها وقال لها ممكن نخرج نتغدى مع بعض عادي لو حابة. الطلبة ده فاجئها جدا واعتذرت له لانها كانت بتقول عنه عيل ضعيف. المذيع ظهر فجأة وقال ان اكتر اتنين جابوا اعلى درجات في الامتحان موجودين هنا، لكن البنت فهمت كلامه غلط وبدأت تستهزأ ببطلنا. تقول له وقعدت تاني على بطلنا تقول له تشجيع زي الارنب الصغير. بطلنا قال بكل ثقه انا هاخد المركز الاول في الامتحان ده. الجمهور كله بدا يضحك عليه ويقول له ما تستعجلش يا حموكشه، لكن بطلنا خطف الميكروفون من المذيع وقال للجمهور اللي مش هيدعمني هيتعرض لمشكله كبيره قوي لما اقابله. الكل بدا يبص له بعيون مليانه بالغضب. المذيع اتعصب منه وخد الميكروفون تاني وقعد يحذر بطلنا من كلامه. وتشوف المتابعين التانيين كانوا غضبانين جدا وكانوا مستنيين اللحظه اللي يعلموا فيها بطلنا درس عمره ما ينساه، لكن بطلنا فضل هادي. بعد كده المذيع قال معركة واحدة في الساحة والخسران هيتم إقصائه فورا. المشاركين بدأوا يبصوا على تليفوناتهم عشان يشوفوا الأرقام اللي اتعينت ليهم، وبنشوف إن بعضهم ما كانش مبسوطين بسبب المبارزات اللي جاية، وكل واحد كان بيدعي إن مباراته تكون سهلة. وبنلاحظ إن عدد كل المشاركين كان عدد فردي، يعني هيكون في شخص هيتأهل مباشرة للمرحلة الجاية. وبنشوف كل الممتحنين كانوا كلهم بيتمنوا إن هم يكونوا هم اللي هيتم اختيارهم، ما عدا بطلنا اللي ما كانش مهتم خالص. بدأ السحب والأرقام بتلف على الشاشة وقفت على رقم 66 واللي هو كان أصلا كان رقم بطلنا، والناس بدأت تكره بطلنا أكتر لأن الحظ لعب معاه هو وما لعبش معاهم. المنافسة بدأت وأول متسابقين تم استدعائهم من المرحلة الأولى. لينو كل المتسابقين التانيين خدوا أماكنهم وبيشوفوا المواجهات ديت على الشاشة، وشايف إن جين بتلعب في أول مواجهة وبلمح البصر المباراة انتهت. بطلنا بدأ يحس بعدم الراحة. جين فازت في مباراتها بسرعة وحولت خصمها لتمثال تلج، ودي مش حاجة غريبة لأن قوتها كبيرة وهي أصلا مستيقظة جليد. بطلنا فتح كتابه وبدأ يدرس مهاراتها علشان ما ينزلش قدامها. بعد 10 دقايق المعركة الجاية كانت شرسة وقاتلة. القتال كان عنيف جدا والخصمين كانوا بيستخدموا كل قوتهم، كل واحد كان عايز يدمر التاني علشان يكسب الجايزة. من ناحية تانية بطلنا كان تعبان من متابعة الحركات الاستعراضية، دماغه دي كانت مش قادرة تتابع أكتر من كده. فقرر يتكلم مع الروبوت ويطلب منه المهارة بتاعت اليوم، وقال للروبوت إن هو كسول ومش عايز يتكلم معاه تاني. لكن الروبوت رد وقال له إنه عشان هو لاعب مبتدئ مش مهتم بيه. بعد كده الروبوت اداله مهارة تعزيز بدني من الرتبة اس. لينو فرح لأنه أخيرا بقى عنده مهارة مفيدة مش زي المهارات التانية اللي كانت معاه قبل كده، وكان سعيد كمان إن النظام مش عديم الفايدة زي ما هو كان فاكر. لكن الروبوت حذره وقال له يخلي باله من كلامه، ولو ما عملش كده مش هيحصل على اي حاجه حلوه في حياته. البطل فعل المهاره الجديده بتاعته وكبرت عضلاته بشكل ضخم. عضلاته كبرت لدرجه انها قطعت قميصه، وبدا يظهر عضلاته ويخلي الناس في الاستاد يحسوا بعدم من الارتياح كده من ناحيته. بعد ما احرج نفسه بدات الجوله الثانيه من البطوله وتم السحب مره تانية، وطلع بطلنا هو الفائز المحظوظ. في اليوم اللي بعده من الامتحان لينو لسه برضه محظوظ وتأهل المرحله اللي بعدها من غير ما يبذل اي مجهود. في اليوم الثالث نفس الشيء برضه حصل، حتى هو بدا يمل من كونه محظوظ جدا. ولما الصحفي ساله عن شعوره من صحبات الحظ المتتاليه اللي جايه ورا بعضها دي، قال انا زهقت انا كمان مش قادر استنى عاوز اضرب اي حد. كل المشاركين كرهوا بطلنا اكتر وعاوزين ينزلوا ينفخوه. لين اخد الميكروفون وقال للبطل انه اتاهل من غير ما ياخد اي معركه، وعشان يوقف سلسله حظه دي قرر ينسحب من البطوله. ده معناه ان بطلنا هيضطر يتقاتل بعد كده من هنا ورايح. المذيع اللي كان مبسوط جدا خطف الميكروفون وقال بطلنا لازم يتم تدليله في الجوله الثانيه يا جدعان. واحد من المشاركين شاف الفرصه دي علشان يخلص من بطلنا. الجمهور كله كان بيشجع خصم بطلنا ده، هما كانوا متاكدين ان هيهزم لينو. بطلنا شاف خصمه اللي بيقول له دي نهايه الطريق بالنسبه لك يا ارنب يا صغير، لكن لينو مش فاهم ليه الكل بيكرهه كده. لما بدات المعركه لين بدا يسب في بطلنا، قال له انت محظوظ انك بتواجهني. رغم كل الكلام ده بطلنا ما كانش مهتم بيه تماما، كان عايز يخلص المعركه دي بسرعه. ليه كان مستخدم لقوه الباركو وهو من فئه برونزيه 8 نجوم، وفي اول لحظه ضرب البارك اتجاه بطلنا، لكن بطلنا هرب بسهوله جدا من اول ضربه، والبارك ضرب الارض ده وعمل دمار كبير جدا في الساحه. بطلنا قال له انه وصل لحد هنا لانه كان بيواجه ناس ضعاف. لين اتنرفز اكتر وبدا يضرب بارك في كل مكان، لكن بطلنا اتجنب كل الضربات دي من غير ما يبذل اي مجهود. ما كانش عنده اختيار تاني فغطى الساحه كلها بالبرق، ما كانش في مكان بطلنا يهرب ليه. افتكر بطلنا ان مهارات البرق دي بيكون هجومها قوي جدا ولازم يتفاداها، لكن قبل ما الضربه دي ما توصل ليه نط لقدام علشان ينهي المعركه دي بضربه واحده. وبدا ضربه قويه خصمه ده اتفاجئ من سرعته وحس انه يقدر يتحمل الضربه دي او يصدها، لكن اماله اتحطمت لما بطلنا رماه في الهواء. الضربه القويه دي خلت خصمه يطير بره الحلبه ويخرج من البطوله ويخرج بره الكوكب اصلا. بعد كده تم اعلان بطلنا كفايز في المعركه. الجمهور كله انفجر من الفرحه بعد اول فوز مذهل لبطلنا. كان الغولين دول بداوا يتخانقوا علشان يشوف مين هياخد بطلنا في جامعتهم. في الوقت ده بطلنا بيواجه خصمه الجاي اللي هو اصلا مستيقظ للقوه الجسديه. بعد ما شاف معركته اللي فاتت قال ان بطلنا ما استخدمش اي مانع، لكن المدير التاني شايف ان ده مستحيل
بالنظر لقوه ضربه بطنه، وعايز يعرف قد ايه قوه بطنه حقيقيه من غير مانع. المباراه الجايه دي هتبدا بين بطنه وخصمه شيني ده مستيقظ قوي جدا بعضلات وحركات وبركات، وهالته كانت مخيفه اكتر من كل اللي بطنه شافهم قبل كده. بطنه بقى بياخد حذره كده بعد ما شاف الهاله المخيفه دي، لكن شيني بيتفاجئ من قوه بطنه. قبل ما تبدا المعركه شيني بيقع على ركبته وبيعترف بالهزيمه. على طول بطنه بيتاهل للمرحله اللي جايه. نفس الشيء بيحصل مع خصمه اللي بعده اللي بيسلم اصلا قبل ما تبدا المعركه، وبيكرر تاني وتالت، ومش فاهم ليه اصلا مش لاقي خصم يستحق القتال. وفي لمحه عين بطنه بيتاهل للمرحله الثمان اوائل. جيني اللي موجوده مع المتسابقين بتبص لبطنه وهي مش عارفه اذا كان هيكون بينهم معركه اخيره ولا ايه، لكن بطنه بيحس بالوحده من كتر ما عمال يكسب كده من غير ما بيواجه اصلا، وبيفكر ان المشاركه في اختبار القوه دي كانت مضيعه لوقته. فجاه الروبوت بينادي عليه وبيقول له ان في صفه وفي ظهرك يا معلم. الروبوت بيديله مهاره ده لليوم بتخليه يقدر يستخدم اي نوع من الرماح، لكن بطلنا شايف ان المهاره دي مش مفيده لان الناس مش بتستخدم الاسلحه دي دلوقتي. هو عمال يتذمر من مهارته ديت وعمال يبرطم. جميله مدرسه الثانويه بتقرب منه، بطلنا بسرعه بيقوم لما بيشوفها ويسالها كانت جايه علشانه ولا ايه. هي بتقول له انها عايزه تكلمه عن حاجه. جيم بتساله كان مهتم انه يكون جزء من فريق هي جمعيته لاستكشاف زنزانه من الدرجه البرونزيه. بطلنا بيبص لها باستغراب مش مصدق ان هي اصلا عايزه تروح زنزانه برونزيه. نعرف ان فجر المانا ظهرت زنزانات مليانه وحوش مانا وكنوز. الحيوانات دي زي الجواهر، جلودها غاليه، وكرات المانا بتساعد المستيقظين ان هم يزيدوا في القوه. بطلنا بيفكر انها فرصه انه يروح مع الجميله دي في موعد، مش قادر يصدق نفسه. لكن جيم بتكسر تفكيره ده بسرعه، بتقول انه هيكون في 6 تانيين مع الفريق. هو قبل الموضوع بسرعه وسال ليه لازم يكون في ناس ثانيه في الفريق. جيم راحت مصدره له الطرشه وما ردتش على سؤاله، وقالت له انها هتتصل بيه لما يجي وقت الاستكشاف. وقبل ما تمشي هو اقترح انهم يكملوا كلامهم وما بيشربوا فنجان قهوه، لكن هي قالت له يستعد للمعركه الجايه لانها مش ناويه تتهاون معاه وهتنفخه. وصل يوم النهائيات والجمهور متحمس اكتر من اي وقت عدى وفات. الجميع كان بيبص على جميله المدرسه الثانويه وبيدعموها وبيدعوا انها تهزم بطن. المباراه بين الجميله وبطنها قربت تبدا، والمذيع اعلن عن المواجهه. جيم بتشاور لبطنه وبتوعده ان المركز الاول مش هيفلت منها تاني، لكن بطنه مش مهتم اصلا بلا مركز اول ولا بطيخ. هو كل اللي هو عاوزه يكسب وخلاص. بيقول لها ما تاخديش الكلام قوي على صدرك قوي كده. على الرغم من ده كله هو نصحها تستسلم لانه مش هيمسك نفسه وهينفخها. وبتشوف الاتنين كل واحد بياخد وضعيته مستعدين يقاتلوا عشان الجائزه النهارده. جيم بتحاول تحذره من قدرتها الفضيه. بطنه بيجري ناحيتها بضربه وبيحذرها وهو جاي بيضربها. هي بسرعه بتتصدى للضربه دي وده خلاها يفقد توازنه. في اللحظه دي هي اتزحلقت وراه وراحت ضرباه بالرجل ضربه قويه. بطنه بيقدر يقوم بسرعه بفضل تعزيزاته الجسديه. بفضل جهوده الجسديه دي بيقدر يتحمل هجمات اللي عاده كانت كافيه تخلص عليه وعلى مخلفينه. من تعبير وجه جيم ديت واضح انها ناويه تخليه يندم على تحديها، لكن بطلنا بيجري ناحيتها بعزيمه لا تلي. المعركه لسه في بدايتها وهو ناوي يطلع كل اللي عنده. بطلنا يبدا هجوم متسلسل من الضربات، لكن جيم بتقدر تصد كل ضربه وهو عمال يضرب بكل قوته. هي بتظهر فجاه وراه وده بيخليه مستغرب ومصدوم. وقت ما بطلنا بيلف لورا كان الاوان فات، راحت نازله عليه بالكوره، راحت رشقه في الارض. بطلنا بيقع على الارض وهو مستسلم. بنت بتقول له يستسلم لان مهاراته القتاليه بيضان زيه. تسخر منه اكتر وبتقول له انها ما استخدمتش قدرتها الجليديه لحد دلوقتي. ورغم ده كله بطلنا بيقوم من جديد وبيحاول يلاقي طريقه ينهي بيها المعركه دي بسرعه. هو عمال يعاني وبياخد نفسه بالعافيه. فجاه بتجيله فكره، بيحاول يسال المذيع لو في وقت مستقطع، وده بيصدم الجميع. المذيع ما بيجاوبش عليه لكنه بينط من الساحه بسرعه. بطلنا بيمسك المقشه ديت اللي جنبه ويسال اذا كان ممكن يستخدمها كسلاح. المذيع بيقول له ان ما حدش طلب حاجه زي كده في التاريخ، لكن جيم بتقول له ده مقبول تسمع له ويستخدم العصايه. هي حست شويه ان هو بيقلل من قدرتها وقررت تنهي المعركه دي. بطلنا يرجع تاني للجوله وهو شايل المقشه دي زي الرمح ويستعد لاستكمال المعركه دي. حالته تبدا تتوهج كده بفضل مهاراته، وجيم بتلاحظ ان في حاجه غريبه بتحصل. بطلنا بيجري عليها وبيهجم وهي بتحاول تبعد عنه، ولما بيقرب منها وبيهاجمها تقدر تتفادى سلاحه، لكن مهاراته بتتنشط وبتحوله الى رامي رماح بروفيشنال. البنت بتحلف يمين ثلاثه انها هتمسكه وهتنفخه، وهو بيعتذر لها على الضربه دي. ورغم اعتذاره هي مش مستعده تسامحه. ده خبطها على المصلحه. كان عليه وابل من الرماح الجليديه لكنه بسهوله بيقدر يتفاداه. في حاله غضب البنت بتفعل قدره اقوى بتبدا بتجميد السحب الكامل. بطلنا بيلاحظ ان حركاته بقت ابطا بسبب الجليد المتجمد ده، وهو محاصر في وضع صعب جدا. بطلنا بيشوف ان الفرصه الوحيده لنجاته هي التحول، لكن ما عندوش وقت للتفكير في ده لان جيم مستمره في رمي الرماح الجليديه. الرماح دي بتنفجر او ما بتتصدم، وبتطلب من المذيع يطلب اسعافات ويعلن النتيجه. لكن قبل ما المذيع يعلنها كفائزه بطلنا بيظهر من ورا الدخان وهو لابس ودان الارنب. بيقول لجيم ما تروحيش بعيد قوي كده، ما تسرحيش بخيالك. وبيجري بسرعته ومعزز قوته، وهي بسرعه بتلبس قفازات الجليديه دي للدفاع عن نفسها. بطلنا بيقرب منها وبيقدر يكسر دراعها الجليدي. فضل حالاته المتحوله دي الامور بقت صعبه جدا على البنت، لكنها اصلا مش مستعده تقبل المركز الثاني ومش قادره تقبل الهزيمه. جيم بتبدا تضخ طاقه اكتر في جسمها. فجاه هي بتتجاوز حدودها وبتتنقل لرتبه فضيه اعلى، وده بيخلي بطلنا قلقان ممكن تاذي نفسها. وهو بسرعه بيطلب من المذيع يوقف المعركه دي لانه حاسس ان هي بتغش. بيقول له الترقيه الى رتبه ده مش غش، بس العيل الادب هو اللي غبي ما يعرفش القوانين دي. ناحيه ثانيه جيم بتسال ليه بطلنا ما هاجمش عليها وهي بتترقى للمستوى الجديد. ده بيضحكها، لكن بتقول له انه واقف العبث ويكملوا معركتهم. وطبعا بياخد وضعيه دفاعيه وبيستعد لمواجهتها مره ثانيه. هي بتحذره انها بقت اقوى بكتير من الاول. وقت ما بيتكلموا هي بتهجم عليه باستخدام قدرات اقوى. بطلنا بيستخدم رمح قاصع عشان يقدر ينقذ نفسه بدل ما يتحول الى مكعب جليدي. بعض الرماح الجليديه دي لسه بتخترقه، وهو بيلاحظ ان هجماتها بقت اسرع واقوى من الاول.
لكن هجمات جين بتسبب له فقدان توازن. بطننا بيقع على الارض بسبب الهجمات دي، وده مش كفايه، البت بتجمع طاقه اكبر وبترمي وابل من الرماح الجليديه ناحيته. بطننا بيحاول يتحمل الهجوم البارد ده، لكن مفيش حاجه يقدر يعملها، ورغم تعزيزاته الجسديه مش عنده منع كفايه عشان يتحمل الهجوم الاقوى ده. ما عندوش خيار تاني غير انه يجري ناحيتها بهجوم عشان ينهي المعركه. جين بتعترف ان هي قللت من قوته وبيقرب منها، هي بتحاول تستخدم قدره تانيه، لكن بطلنا بيلف عليها وبيمسكها من رقبتها، تقوم ضربها في وشه وقت ما كانت بتحاول تفك نفسها من ايديه. بيقعوا مع بعض، لكن بطلنا بسرعه بيلحقها قبل ما تقع. هي بتطلب منه يسيبها لانها مصابه، لكنه بيرفض الا لما تعترف بهزيمتها. لا وكمان بيهددها انه هيعضها لو ما استسلمتش، بيقول لها انه ما عندوش اهتمام للمسابقه وكل اللي يهمه ان هو يفوز. بعد ما سمعت ده، جيم بتتخنق منه وبتعترف بالهزيمه. بعد كده بطلنا بيغمى عليه وبيقع على الارض من التعب. بعدها بطلنا فقد وعيه ووقع على الارض من كتر الارهاق. البنت جريت عليه بسرعه عشان تتاكد انه بخير، وهي بتنادي عليه باسمه، وعيه بدا يختفي تدريجيا. ولما صحي لقى نفسه في السرير وراسه مربوطه بشاش قطن، واول ما الروبوت شافه صاحي اداله قدره جديده وخلاه يترقى من ارنب ابيض لارنب مشاغب. لينو اتجنن لما اكتشف ان الحلم الغريب اللي شافه كان بسبب الروبوت الغبي ده. بعد كده دخل بسرعه على نظامه عشان ياخد المهاره اليوميه بتاعته. بعد سلسله مهارات بايخه اخيرا حصل على مهاره من تصنيف تراب الاس اسمها اليقظه البعديه. من غير ما يسالوا النظام بدا يدمج مهارتين عنده. حاول يوقفه لكن كان فات الاوان خلاص. بعد الدمج ده تطور لمرحله جديده وبقى ارنب مشاغب. ويبص على بطنه سال الروبوت عن وظيفه الجراب اللي على بطنه ده. الروبوت شرح له ان الجراب ده عباره عن مساحه ثلاثيه الابعاد ممكن يخزن فيها اي حاجه. بالاضافه لكده اكتسب كمان مهاره تانية بتخليه يقدر يتنقل لاي مكان في نطاق ال5 كيلومتر. لينو نط من على السرير وقرر يجرب مهاره النقل دي وهو بيفكر في مكان معين في دماغه. ونشوف الباب اللي ظهر ده واللي بنعرف ان هو هيوديه مكان عشوائي. وهو على الارض اكتشف انه في اوضه بنت غريبه. البنت مسكت خنجر بسرعه وسالته ازاي دخل الاوضه. عرفنا ان اسمها ليكسو وهي بنت صاحب البيت. حاول يهديها ويفهمها الموقف لكنها ما ادتلوش اي فرصه. بطلنا فضل يصرخ من كتر الاصابات اللي ليكسو عملتها فيه اول ما دخل مكانها الخاص. رغم الاصابات دي راح كافيه علشان يقابل جين. اول ما دخل لقاها بتشاور له من الترابيزه اللي قاعده عليها مع شويه ناس تانيين من المستيقظين. وهو بيقرب شافت اصابته وسالته اذا كان بخير ولا لا، خصوصا انهم على وشك خلاص انهم يخرجوا. بعدين عرفته على الفريق وبدات بتشونج مان وشانج سان. الاثنين حسوا بالذنب لما شافوا اصاباته، وحتى المعالج عرض عليه عالج. بعد كده قابل واحد اسمه جانج تشونج وده من نوع الصحوه الناريه او راجل مستيقظ بقوه النار. الراجل سلم على بطلنا وقعد يمدحه على ادائه في الساحه. جين كملت كلامها معاه وبتقول له ان في اتنين كمان في فريقهم لكن عندهم شويه حاجات لازم يخلصوها. بعدها بتساله عن قبوله في جامعه لينجو وهو بيرد عليها انه خلاص سلم الخطاب بس كان متوتر جدا. جين بيساله عن الجامعه اللي ناوي يدخلها. بطلنا بغبائه وافتكر انها بتسال عشان هي مهتمه بيه وكده. قال لها انه بيفكر يدخل جامعه لينجو وسالها اذا كانت عايزه تكون معاه في نفس الجامعه ولا لا. المره دي محاولته في المغازله نجحت لانها اعترفت انها عايزه تكون معاه في نفس الجامعه، بس السبب الحقيقي انها عايزه تهزمه وتثبت نفسها مش اكتر ولا اقل. بعد كده جين قررت تسيب الموضوع وتتكلم في حاجه اهم. فتح الكتاب وورد لهم عن روح ثعلب الجليد اللي هيكون هدفهم. بما ان ثعالب الجليد بتعيش في مجموعات هي مش تقدر تتعامل معاهم لوحدها. رغم كده تشونج قال لها ان ما تبقاش متواضعه زياده عن اللزوم. الكل شايفها فرصه كويسه للتدريب وكمان وجودهم معاها. بطلنا كمان قال انه محظوظ انها دعته معاها للفريق. جين قالت انهم ينادوا عليها باسمها بدل ما كل شويه ينادوها بالجميله. بعد ما اتفقوا خلاص على الخطه قالت لهم انهم هيخرجوا بعد 3 ايام وهيرتبوا الاجتماع عند بيت بطلنا. وصل يوم الانطلاق وبطلنا كان بيحضر شنطته ومستعد للمغامره اللي هيعيشها. النظام اداله مهاره يوميه لكنها طلعت مهاره بايخه تانية بس من فيها ايه. المهاره بتخليه يتقن كل اللغات الموجوده على الارض، وفي مهاره تانية بتخليه يعرف يستخدم كل تقنيات العلاج. رغم انه كان متضايق الروبوت قال انه محظوظ لانه بياخد مهارات بشكل يومي. بطلنا افتكر جرابه ثلاثي الابعاد والروبوت اقترح عليه يحط شنطته جواه. رفع الشنطه وامتصت في الجراب رغم حجمها الكبير. النظام قال له ان كل الحاجات اللي في الاوضه دي ممكن تدخلها جوه الجراب. وهو في قمه اندهاشه من اللي حصل سمع صوت كلاكس عربيه بيب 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 جاي من الشباك. بس لقى الفريق بتاعه وصل وقال لهم اصبروا شويه انا نازل كمان شويه اصبروا. بتشوف شونج اللي كان مركز بطريقه غريبه على الجراب ثلاثي الابعاد ده، والكل كان مبهور اصلا من المهاره دي لانهم ما شافوش حاجه زيها قبل كده. جين قالت ان المهاره بتاعته نادره جدا وبتخليه قوي، وبدافع الفضول طلب منه انه يلمسه لكن لينو منعها وكانت متحمسه تعرف ايه احساسه. بعد شويه لعب وهزار السواق قال لهم ان هم وصلوا للمكان. لينو نزل عشان يشوف المنظر هناك. شاف عمود من الهاله وطاقه نقيه وكمان شاب باحثين كانوا قاعدين عند القاعده. المشهد كان جامد وما قدرش يصدق ان دي لينجو اللي سمع عنها. بيقول له ان محدش يعرف لينجو ظهرت امتى وانها مليانه بانواع مختلفه من وحوش الروح. زمان المدينه كانت محاطه ببوابات والناس كانت عايشه في رعب. وحوش الارواح دي كانت ممكن تدخل عالم البشر لكن السبب ما نادرا ما بيعملوا كده. وبالرغم من ده كله البشر لازم يفضلوا مستعدين لان الوحوش ممكن تقرر تدخل وتعمل فوضى. عشان كده الدوله بتبعت موظفين حكوميين علشان يسجلوا بوابات لينجو وهم غالبا بيكونوا من نوع البرونزي والفضي. فريق بطلنا قرب من بوابه الدونجن وشاف حراسه بيسجلوا الناس اللي بتدخل وهم على وشك ان هم يدخلوا. خلاص القائمه اتملت لانه فريق نحس. فالحارس قال لهم يرجعوا ويسجلوا ويرجعوا تاني.
كمان. تاني يوم لما جين جت بتسجل فريقها، بطلنا كان واقف قدام البوابه مركز على الطاقه الروحيه اللي طالعه منها ومدى قوتها. فجاه شونج مان جات له وسحبته. على فين الله اعلم. لما سالها رايحين فين، قالت له انها راجعه بيه العربيه علشان تدرس الجراب الثلاثي الابعاد بتاعه، وهم مش واخدين بالهم كان في مستيقظ تاني بيراقبهم. الراجل ده بص على فريق بطلنا وافتكر ان هم اغنياء جدا. التابع بتاعه اقترح عليهم يسيبوه بمشاكل ويسرقوا لينو وفريقه. قائدهم ده اسمه يانجو، وهو مرود فضيه ب5 نجوم. هو واحد من اتباعه فضلوا بيراقبوا فريق بطلنا عشان يلاقوا اللحظه المناسبه للهجوم. يانجو قال ان مجموعه شوانج لين دي بتشير بمضايقه المغامرين الضعفاء وسرقت كل ثرواتهم. وهو ماشي مع فريقه اقسم انه هيدفن بطلنا ورفاقه في لينجو. تاني يوم لينو وفريقه دخلوا البوابه وبداوا استكشافهم، واول ما عبروا لقوا نفسهم في حقل اخضر محاط بجبال شاسعه. المنظر كان جميل جدا وروعه، والكل ما كانش مصدق حجم المساحه دي. جي كانت بتشجعهم انهم يتحركوا بسرعه لان لسه قدامهم ايام لحد ما يوصلوا للمكان اللي هم رايحين ليه. وهي ماشيه طلبت من شونج مان تراقب المنطقه علشان اي خطر ممكن يظهر. الارنبه دي فعلت نظام الرادار بتاعها اللي بيعتمد على تقنيه تحديد الموقع بالصدى عشان تتبع كل اللي حواليهم. بعد ما الفريق كان مجهز نفسه، الجميله امرتهم ان هم يتحركوا. في نفس الوقت كانت مجموعه شونج لين دي قريبه وبيراقبوا فريق بطن، والقائد امر رجالته بالانتظار لانهم لسه في منطقه مكشوفه، وكان ناوي ينصب لهم كمين اول ما يدخلوا الغابه. وهم ماشيين في السهول الفريق شاف شويه خرفان اسطوريه لكنهم اضطروا يدخلوا في معركه عنيفه معاهم. بسرعه الفريق قدر يتغلب عليهم. بطلنا قال لزمايله ان شوف الخرفان ده له قيمه وما يصحش يحرقوه. بعد كده بداوا يدوروا على اي حاجه قيمه، وتشونج مان لقى جوهرتين. فجاه ظهرت مجموعه من الذئاب. جين طلبت من الفريق يكونوا جاهزين لكن ما يبداوش الهجوم لان الذئاب معروفه انها بتقوى اكتر لما حد من مجموعتهم يتصاب. وبطلنا اقترح ان هم يهاجموا قائد مجموعه الذئاب، لكنها قالت له ان الذئاب خبيثه والقائد بتاعهم مش هيدخل في القتال، وبقى شايف ان الموقف صعب. بطلنا فتح بوابه التنقل بتاعته علشان يدور على قائد الذئاب بنفسه. قال لزمايله يفضلوا مكانهم ويستنوا لحد ما يرجع. بطلنا اول ما عبر بالبوابه لقى قائد المجموعه بسرعه ضرب راس الذئب بالعصايه بتاعته ووقع على الارض مغمى عليه. والذئاب لما شافوا قائدهم مهزوم باقي الذئاب هربوا مرعوبين من بطلنا اللي شافوه كانه شيطان قوي ومرعب. بطلنا فتح كرش قائد الذئاب عشان يدور على اي حاجه قيمه جواه. وسط دهشتهم لقى لؤلؤه بتدي مهاره التخفي. بطلنا كان مركز عليها وبيفكر ازاي يستخدمها بافضل طريقه. في الاخر قرر يسلمها لشينو لان هو اللي بيستكشف المنطقه. شينو عشان يرد الجميل وقعد الكل ان هو هيعوضه، خاصه ان اللؤلؤه دي قيمه جدا. شينو امتص مهاره اللؤلؤه في جسمه، والفريق كله اتفاجئ لما اللؤلؤه اختفت في لمح البصر. واثناء ما شينو بيحتفل بمهاراته الجديده، بطلنا كان بيتمنى انه كان يحتفظ باللؤلؤه دي لنفسه. بعدها دخل على النظام عشان ياخد المهاره اليوميه، وحصل على مهاره تقويه من الرتبه اس. افتكر انه حصل عليها قبل كده. في اللحظه دي قميص البطل بتاعنا اتقطع بسبب عضلاته اللي زادت بشكل ملحوظ. قعد يشتم في الروبوت علشان فتحه قدام زمايله، وقال لهم ان هو هيغيب شويه علشان ينظف نفسه. وبيغير هدومه اكتشف ان قوته البدنيه بقت في مستوى شخص مستيقظ برتبه فضيه 6 نجوم. بعد ما اتفاجئ بالقوه الجديده رجع لمعسكر الفريق اللي كانوا قاعدين حوالين نار المعسكر. فجاه بدا يضحك بطريقه غريبه وده خلى جين تحس بعدم الراحه. لما سالته قال لها ما تقلقيش. شونج مان قالت لجين ان هم متراقبين. جين قالت لهم ان اللي بيتابعوهم دول محافظين على مسافه امنه علشان ما يضيعوش برضه اماكنهم ولا اثارهم. وجين حذرت الفريق من مجموعه معروفه بمطارده المغامرين داخل الدهاليز، وقالت لهم بيستغلوا الوضع لان الاصابات والموت شيء طبيعي جوه الدهاليز، وبيقتلوا الناس بسهوله ويسرقوا مواردهم. وكمان قالت انهم غالبا هيهاجموا لما يدخلوا الغابه. بطلنا حاول يطمنها وقال لها ان هو هيحميها لكنها طنشته وقالت له يجهز للهجوم. تاني يوم بطلنا حصل على مهاره من الرتبه اي اسمها الترويض، وده خلاه يفقد حماسه لانه كان مستني حاجه مميزه. فجاه سمع جين بتصرخ. لما خرج عشان يشوف في ايه لقى تعابين عملاقه شكلهم يرعب عاملين حاله من الرعب بين زمايله، وخوف شديد سيطر عليه لما بص على الوحوش دي باستخدام مهاره الترويض الجديده واكتشف مدى خطورتهم. بسرعه جري على زمايله وقال لهم ينسحبوا وما يحاربوش التعابين دي. في اللحظه دي الوحش رمى سم قاتل ناحيتهم لكنهم لحقوا يهربوا في اخر ثانيه. بعدها جين قالت لبطلنا انهم هيهاجموا الوحش من بعيد عشان يتجنبوا السم. هما الاثنين بداوا يضربوا الوحش بهجمات من البرق والجليد وقدروا يهزموا التعابين دي بضرباتهم القويه. وفي الاخر التعابين وقعت على الارض مهزومه. بطلنا قرب عشان يفتح الوحش ويدور على موارد جوه جسمه لكنه لاحظ حركه غريبه. قال لفريقه يفضلوا بعيد لحد ما يشوف في ايه. لما فتح كيس جوه التعبان خرج مخلوق غريب باسمه ماروت. الفريق الاولاد استغربوا وجوده لكن البنات شافوه مخلوق كيوت جدا. المخلوق نط على كتف بطلنا اللي حس بعدم الراحه والخوف. بعد شويه المخلوق ده قرر يسيبه ونط على جين وبدا يلعب معاها. بطلنا اتضايق جدا لكنه كمل يدور جوه التعبان على حاجات تانية. لقى جوهرتين مانا والمخلوق ده باين على انه مهتم بيهم جدا. بطلنا رفض يسلمهم له لكن لاحظ ان المخلوق بيحاول يساومه. لما بطلنا رفض المخلوق ده خطف الجواهر وجري. زمايله حاولوا يهدوه لكن البطل ما كانش قادر ينسى قد ايه الجواهر دي كان هتجيب له فلوس كتير. في الوقت ده جين سمعت اصوات غريبه جايه من الغابه وشافوا شعاع نور جاي ناحيتهم بسرعه رهيبه. الفريق كله استعد للمعركه. فجاه المخلوق اللي اسمه المارود ده طلع من تحت الارض ومعاه لؤلؤه وجاب اصحابه كمان. الفريق كله اتصدم لما شافوا ان عدد كبير جدا من المراميد دول طالعين من تحت الارض. المخلوق نادى على اصحابه وبدا يجمعوا كومه ضخمه من لآلئ المانا لبطلنا. المرموت قال لهم انه ده تعبير عن الامتنان للجواهر اللي اخذها من بطلنا.
تشونج مان عدت عدد الجواهر الموجوده وميزت اللي عندها مهارات. ولما بطلنا بص كويس لاحظ ان مفيش اي لقالي نادره او مرتبطه بالارض، لان المرموت دول غالبا امتصوها. بطلنا قرر يسلم لقالي النار لجانج تشين، وبعدها جين قالت له انه ممكن يحتفظ بكل الجواهر المتبقيه كنوع من الشكر. البطل قابل الابل اللقالي ديت وشكر زمايله وهو بيحطهم جوه البعد الجيبي بتاعه. بعدها جين طلبت منه يجرب يمتص واحده من اللقالق رغم انه عمره ما عمل كده قبل كده. حاول ولقوا نور ساطع طالع من اللؤلؤه لما امتصها. فجاه بطلنا طلع لمستوى مغامر برونزي 3 نجوم. الفريق باركته على الانجاز دوت، وجين كمان استغربت كميه الطاقه اللي كانت في اللؤلؤه لكنها باركت له هي كمان. بعد كده بدا يتفشخر يقول انه كان بيتدرب لمده شهر. بعدها شكر المرمود على اللقالق وكان مستعد يسيبه ويرجع لاصحابه، لكن بطلنا قرر يحتفظ بيه ويقنعه بطريقه شريره شويه وانه يفضل معاهم علشان يساعدهم في مهمه تانية. في الوقت ده مجموعه جينج لانج دول كانوا لسه بيراقبوا فريق بطلنا. قطاع الطرق كانوا متحمسين جدا للهجوم، لكن قائدهم قال لهم يهدوا شويه. يانج قرر يستنى الفريق يدخلوا الغابه اكتر علشان يضمن ان مفيش طريق للهروب، ووعد رجالته انه هيديهم الاشاره للهجوم لما الفريق يبقى مش واخدين بالهم. بالليل بنشوف بطلنا واقف جنب خندق المرموت اللي كان بيحفره. البطل اداله شويه اشواك يثبتها في الخندق ده، وبعدها صب السن الكبرى اللي كان اخده قبل كده على الاشواك. ولما الفخ بقى جاهز ودع المرموت واصحابه بعد ما خبى الفخ كويس. بعدها جين قالت له ان تشونج مان عاوزه تتكلم معاهم. هو وجين راحوا لمكان نار المخيمه عشان يشوفوا عايزه ايه. تشونج مان قالت لهم ان اللي بيتبعوهم قربوا جدا منهم وسمعتهم بوضوح، واكتشفت ان المجموعه دي اسمها الذئاب المتوحشه وبيشتروا بقتلهم المغامرين الجداد في الدهاليز البرونزيه. ولما البطل شاف ان فريقه خايف جدا قال لهم يوقفوا الكلام ده ويهدوا شويه، لان الولد ده مش زي القتال في الساحه، واكد لهم ان اي غلطه صغيره ممكن تكلفهم حياتهم. بعدها راح عند شين وقال له يركز على حمايه شونج مان وشانج سن لانهم اضعف اعضاء الفريق. في الوقت ده جين كانت مبهوره بطريقه قياده بطلنا اللي ظهرت مختلفه تماما عنها، لانها كانت بتتوتر بسرعه. لكن بطلنا وهو بيتكلم مع جين انتهى بيه الحال وبيغازلها ويحاول يتصرف كالبطل المنقذ. هي ضحكت عليه لكنها فاجئته وقالت له انها تعتمد عليه. لما نص الليل حل مجموعه قطاع الطرق قربت على خيام فريق بطلنا. يانج قال لرجالته ان الوقت خلاص حن لمطارده فرائسهم، ولما قربوا اكتر امرهم القائد يتفرقوا ويحاصروا الخيام من كل الاتجاهات. رجالته نفذوا الاوامر دي بسرعه، لكن واحد منهم بدا يحس ان يانج مكبر الموضوع اكتر من اللازم. فجاه وقع في فخ بطلنا وسقط في الخندق. الاشواك الخشبيه اخترقت جسمه وقتلته بسرعه. قبل ما يانج يستوعب اللي حصل لقى معظم رجالته وقعوا في الفخاخ. لما امرهم يتجمعوا تاني واحد من رجالته قال له ان في 2 ماتوا وواحد تاني اتصاب اصابه خطيره وشوط كده مش هيعيش. القائد فضل يسب ويلعن في الوضع ده، وفي الوقت دوت فريق بطلنا خرجوا من الخيم. يانج اعترف ان بطلنا ضحك عليه لكن وعده بانه يخلص كل حاجه فورا ويبعتهم لمصيرهم. بطلنا رفع ايده في الهواء وطرقع بصوابع ايديه علشان يدي الاشاره لبقيه زمايله، والنصوص كانوا باصين على الهجوم الجاي عليهم من فوق. هجمات من النار والبرق بدات تضرب فيهم. جانج وشينو ظهروا وبداوا يجهزوا تعويضهم للهجوم. قائد العصابه لاحظ ان تم الهجوم عليهم فقال لرجالته يتفرقوا، بس بعض منهم وقعوا في الانفجار ده. في الوقت ده جين قالت لبطلنا انها جاهزه وعملت تعويذه جليديه، والتلج بدا يتحرك على الارض في اتجاه اللصوص، والتلج جمد رجليهم وثبتهم في مكانهم وملهمش اي مكان يجروا ليه. وما بيحاولوا يكسروا الجليد ده السحرة بتوع النار والتلج دمجوا تعويذهم علشان يقضوا عليهم. بعد ما الدخان راح يانج اتبلغ ان واحد تاني من رجالته مات ومبقاش عنده اختيار، وبنشوف ان الباقي من رجالته قرروا يواجهوا فريق بطلنا. العصابه الفضيه بدأوا يطلعوا حاله قويه ومرعبه، وجين لما شافت الهاله المخيفه دي اتوترت اكتر. بطلنا طمنهم وقال ان كل اللي بيعملوه ده شغل الدفاع عن نفسهم. من الناحيه الثانيه جين بقت متوتره اكتر لما شافت قوه اللصوص الكبيره، وقررت انها تشتت انتباه قائدهم وتخليه مشغول. وقالت لبطلنا خليك انت مع اخر واحد، لكن هو لاحظ انها متوتره وقال لها تهدى شويه عشان هو موجود هنا علشان يساعدها. ولما بعدت عنه قالت له حظ ساعه المعركه يا معلم. بطلنا بعدها امر جانج يستخبى وطلب من باقي الفريق يحميه. مش بس زمايله ما كانوش مصدقين، حتى العصابه ما صدقوش ان واحد برونزيه بيحاول يبقى البطل. واحد من اللصوص دي اتعصب بكلام بطلنا وراح هاجمه بسرعه. الراجل ده بعت عاصفه كبيره جدا على بطلنا وفريقه، لكن بطلنا اتفاداها بسهوله لما شاف ان الهجوم كان بطيء. قرب الاعداء وابتدى يضربهم بقوه كبيره وداس على دماغهم واستخر منهم، وانهم اتغلبوا بسهوله جدا ولسه ما بداش. جاجد قاعد يسقف له وهو مبهور بقدراته. وقت ما جي كانت تحت ضغط شديد من قائد العصابه بطلنا جري بسرعه عشان يساعدها لما شاف الوضع متدهور. ظهر ورا يانجو لكن قائد العصابه ده لاحظ وجوده. رغم كده بطلنا ضرب بكل قوته. لما العاصفه اللي عمالها انتهت يانجو شاف رجالته ماتوا من الهجوم، والقائد اتهم بطلنا انه استخدم خدع عشان يهزمهم. بعد ما سمع كده بطلنا قرر يوريه ايه الخدعه الحقيقيه. بطلنا عمل حركه مخيفه خلت القائد يتراجع لورا علشان ياخد مسافه. القائد وهو من الغضب فعل مهاره الغضب بتاعته عشان يقطع بطلنا. جري على بطلنا بهجوم عنيف بكل مخالبه، لكن بطلنا قدر يسد الهجوم ده بسلاحه. رغم انه كان بيستعرض قوته بطلنا بدا يواجه صعوبه جدا تحت الضغط الكبير ده. في النهايه القائد قدر يخرجه عن توازنه ورماه بعيد عنه. البطل اتزحلق وبدا يفكر في ازاي يواجه الخكاوي ده، وفي نفس الوقت ده يانجو جري عليه وصرخ فيه عشان ما يتليش عن المعركه. بطلنا اتفادى الهجوم الموجه لراسه ده وفضل يتفادى الهجمات المجنونه اللي كان بيحاول يواجهها القائد ليه. وفي نفس الوقت يانجو لازم ينهي المعركه بسرعه قبل ما قدراته تنفذ. فجاه ظهر له ديل وقال لبطلنا دلوقتي هوريك ازاي المعركه هتنتهي.
فجأة بيظهر له ديل وبيقول لبطلنا حاول تتفادى ضربة النمر وبيهجم عليه بديله، لكن بطلنا بيصد الهجوم ده بصعوبة جدا وللأسف مش بيقدر يصمد كتير، ومرة واحدة بينكسر سلاحه وبنشوفه وهو بيطير لبعيد. لما بطلنا بيشوف انه ما ينفعش يستعين بالخصم ده اكتر من كده بيقرر يستخدم ورقته الرابحة، بيفعل بوابة النقل بتاعته وبيقول خلاص كده القتال قرب يخلص. بنشوف العدو ده وهو بيتلخبط لما بطلنا بيختفي في البوابة دي، والصدمة بتزيد لما بطلنا بيظهر فجأة من بوابة تانية فوق الخصم. ومع كل ده يانجو برضه لسه شايف انها فرصة انه ينهي على بطلنا. الخوف في عيون بطلنا بدأ يزيد لما العدو بدأ يقرب منه، لكن في اللحظة دي بيشاور لزمايله علشان يهاجموا. جين واتنين من زمايله بيظهروا فجأة وهما بيجهزوا نفسهم عشان يطلقوا تعاويذ على زعيم العصابة المنحوس. في نفس الوقت بطلنا بيختفي في البوابة تاني وبيسيب يانجو لمصيره، بس خلاص لما الزعيم بيفهم المهارة اللي بيستخدمها بطلنا بيكون متأخر. التعويذات السحرية تضربه وبتعمل انفجار ضخم جدا. بعد كده لينو بيهني فريقه على الشغل العظيم اللي عملوه. في الوقت ده يانجو بيكون واقع على الأرض بهزيمة مهينة جدا. لما جانجي بيتفقد الجثة بيأكد ان زعيم العصابة خلاص مات. فجأة جين بتحس بألم شديد جدا غالبا بسبب الإجهاد من القتال. لينو بيجري عليها بيسألها كانت كويسة ولا لا، بيبص على زمايله التانيين وبيشوف ازاي المعركة دي أثرت عليهم، وبيطمنهم ويقول لهم ان اللي عملوه ده كان مجرد دفاع عن النفس وانهم كانوا هيموتوا لو ما قتلوش العصابة. الكلام ده بيرفع معنويات زمايله شوية وبيبتدوا يحسوا بتحسن شوية. بعدين بيطلب منهم يلاقوا مكان يرتاحوا فيه ويرتبوا فيه أفكارهم. لما بيوصلوا لمكان بعيد شوية عن الجثث وآمن، جين بتبقى مرتاحة وفرحانة. لينو بيقول لزمايله يرتاحوا شوية، هو وجين هيبقوا في الحراسة والمعالج بيعالج إصابتهم وبيشكروه على كده. الراجل بيقول له ان بطلنا راجل عظيم جدا وانه عمل الصح النهارده، لكن لينو بيرد عليه انه ما يكونش متواضع قوي كده لانه افضل دعم عندهم. فجأة جين بتظهر تطلب من الراجل ده يرتاح وبتقول له ان هي وبطلنا هيبقوا في الحراسة بداله. بنظرة جذابة كده بتقول له ان هي عايزة تناقش حاجات مع لينو. جانجي بيخرج بسرعة ويسيب بطلنا مع الكوراج بتاعته. لما جين بتقعد جنب لينو يبدأ يحس بالتوتر والخجل وبيسأل في نفسه عايز يتكلم معايا عن ايه. لما بيبص لها عيونهم بيقعوا على بعض وبيحس بكسوف ويطلب منها بلطف كده ان هي ما تبصلوش البصه الدباحه دي، لكن جين بتضحك وبتقول له انه راجل قليل ادب وما ترباش وما شافش بربع جنيه تربيه. بعدها بتبص له تاني وبتعترف انه وسيم. بطلنا بيتلخبط اكتر لان جين ما كانتش بتجامله كده في الايام العاديه، وهي بتقدم له ايد المساعده بتقول له انها بتتكلم جد وبتفتكر كل افعاله الشجاعه اللي عملها النهارده. كمان بتقول له انه اتصرف بشكل رائع جدا وده خلى لونه يتوتر اكتر. في لحظه حماس بيمسك ايديها وبيسالها اذا كان عندها حبيب. دي خطوه جريئه جدا منه والسؤال ده بيخليها محتاره ومتلبكه ومتوتره ومش عارفه تتلم على نفسها. بسرعه بتسحب ايديها وبتساله هو ليه بيسال السؤال ده. بطلنا بيقول لها انه كان بيفكر اذا كانت عايزاه بما ان الكلام بتاعها كان كله مجاملات. جين بتقول له ان لها معايير عاليه تفضل حد يكون احسن منها في كل حاجه، وجين بترفض تعترف بالهزيمه وبتقول انهم هيعرفوا مين الافضل بينهم في الامتحانات اللي جايه. بطلنا بيحس بالثقه والحماس وبيسالها هتعمل ايه لو غلبها في الامتحانات. بيطلب منها تبقى حبيبته لو هو كسب، لكن جين بتقول له خليك احلم براحتك. وهما بيتكلموا بيقاطعهم وصول باقي الشباب اللي هيبادلوا معاهم النوبه الليليه. بطلنا بيودع جين لكنها بتكون متضايقه منه ومش بترد عليه. الصبح لينو بيصحى على طول وبيستخدم مهاراته اليوميه، والحزن حظه بيصل على مهاره تعزيز مانا من الدرجه اس، وده بيخليه يتقدم بمستويين وبيبقى مستواه برونزي 5 نجوم. لما بيطلب من النظام يوصل له الرتبه فضيه النظام بيتعصب عليه بسبب الطلب الغريب ده. بعدها بيخرج من خيمته وبيقابل باقي الفريق. جانجي سان اللي اتصدم لما شافه بيلاحظ ان طاقه المانا عنده زادت بشكل كبير جدا وبيساله لو كان اترقى فعلا. في لحظه تشتيت المعالج بيجرح نفسه بسكينه كان على الطاوله، زمايله بيجروا عليه عشان يطمنوا عليه وتشونجي مان بيعالج جراحه. بعدها بيسال لينو ويقول له ان هو اتقدم ان هو اترقى مرتين في ليله واحده وده شيء غريب جدا. الباقيين بيسمعوا الكلام ده وبيتفاجئوا بالانجاز الكبير ده وهو بيطلب منهم يبطلوا تريقه. حد بيقول لهم يستعدوا عشان في هجوم جاي عليهم. لما بيبصوا قدام بيشوفوا ناس بتجري هربانين من مجموعه ضخمه من وحوش المانا اللي جايه ناحيتهم. لما بيشوفوا المخلوقات البريه بطلنا بيحس بالخوف والتوتر وهو مركز اكتر. بيشوف قرود بريه قربت تمسك ببنت. في اللحظه دي بيحمي زمايله من الوحوش لفتره مؤقته وبعدين بيبداوا يجروا بعيد، لكن الوحوش بتطاردهم وهم بيجروا يبدا التعب يظهر عليهم وباين عليهم ان هم مش قادرين يكملوا. لما شينو بيشوف ان الجري مش هينفع اكتر بيقرر يقف بسرعه. القرود البريه دي بتقرب منهم وبتسيبهم قدام خيار واحد ان هم يخشوا معاهم في قتال. بطلنا بيكسر عصايه عشان يستخدمها كسلاح وجين بتقول له يقتلها لو خسروا، وتشونجي مان كمان بتقول له انه يتفضل تموت لو الامور بقت سيئه. لكن بطلنا بيطمن البنات وبيقول لهم انه هيحميهم مهما حصل. بيجي من ناحيتهم عشان يوقف الوحوش والبنات بيجهزوا نفسهم ويشحنوا اقوى تعاوذهم. اول ما بيكونوا وسط القرود بيلفت انتباههم بسرعه وبيبدا يضربهم بقوته الجسديه، ورغم انه بيتغلب على عدد كبير منهم باقي القرود بتكمل الهجوم عليه والوضع بيزداد سوء. لما جين بتلاحظ ان في وحوش اكتر جايه عليهم بيظهر فجأة وبيحاول يمسكها، لكن انفجار كبير بيحصل. بتشوف بطلنا ماسك القرد اللي كان هيهجم عليها من شويه. لينو بيضرب الوحش بقوه وبيقتله، لكن من غير ما يحس وحش تاني بيقرب عليه من وراه. القرد ده بيجرحه في كتفه. بطلنا بيتراجع لورا كده وجين بتقول له يبعد عشان تعويذهم جاهزه. لما بيديهم المساحه البنات بيطلقوا تعويذ مدمره على القرود. التاثير بيعمل انفجار ضخم جدا بيهز الغابه وبسهوله بيهزموا الوحوش دي، لكن مين بتحس بموجه جديده من وحوش المانا جايه عليهم. لما التراب بيهدى بيشوفوا مجموعه تانيه من القرود، والمره دي هم جايين بقياده غوريلا ذهبيه ضخمه واللي كله اتوقع انها القائده بتاعتهم. ومع استنزاف مواردهم وطاقتهم الفريق بيلاقي نفسه في موقف صعب جدا. تشينج مان بتبدا تعيط وتقول انها مش عايزه تموت بالطريقه دي. جانج سان بيتاثر بدموعها وبيقرر يعمل اي حاجه عشان ينقذها. بيطلع تليفونه وبيبدا يكتب حاجه بسرعه. فجاه بيصرخ بيقول لحد اسمه جياو سي انه يظهر وبيضغط زر الارسال، ومن العدم راجل بيظهر في ساعه المعركه
وبيقول للمعالج انه سيده. جياو سي بيظهر قدام فريق بطلنا والسيجاره في ايديه، وهم محتارين هو مين ده اصلا، وبيعرفهم انه مستيقظ من الرتبه الذهبيه وان اسمه جياو سي، واللي عنده قدره تحول لقرد. بياخد اوامر من سيده انه يخلص على الوحوش دي بسرعه. بعد ما سيده قعد يزعله على سرقه السيجاره ديت، بيقلع الجاكيت بتاعه وبيفعل قدرته اللي بتطلق هاله قاتله في نفس اللحظه. لما زمايل جانج ثاني بيسالوه عن الراجل ده، بيقول لهم انه مدير عيله جانج، وباستخدام قدرته الإردية دي جياو سي بيجري ناحية الوحوش اللي بتهدد سيده. لما جياو بيقرب، قائد القرود بيأمر باقي القرود ان هم يتراجعوا، وهو اللي هيتعامل مع الموقف ده. الوحش بيهاجمه مباشرة، لكن الراجل بسهولة بيمسك دراع القرد وبيخبطه في الأرض بعنف جدا. باقي القرود الضعيفة بتترعب وبتفقد الأمل تماما. بعدها جياو سي بيرمي قائدهم في وسطهم، ومرمي على الأرض ومهزوم، وعلى اساس ان هم ما تعذبوش كفايه، ظل الراجل ده بيظهر فوقهم كده زي حاكم ما عندوش دم وهيفشخهم، وبيطلق زئير مخيف يخلي القرود الضعيفه دي تهرب. بعد ما الوحوش هربت، بطلنا بيعترف ان المستيقظين من الرده الذهبيه مرعبين جدا. بعد ما خلص شغله، جياو سي بيقول لسيده انه هيمشي. الراجل بيطير في السماء وهو بيودعهم. مين بعد كده بيسال المعالج لو كان جياو سي قريب منهم طول الوقت، والمعالج بياكد على الكلام ده، وبيقول له كمان ان عيله لين كانت عايزه تبعت حراسه، لكنهم استقروا على جياو سي لوحده. بعدها بيعتذر لانه ما بلغش لين بالقرار قبل كده. لين بيعترف انه لو كانوا عارفين ان في حد بيحميهم ما كانش هيبقوا مضطرين يضغطوا على نفسهم بالشكل ده في التدريب. وفضل التدريب في الايام اللي فاتت فجاه بيتقدم للرتبه اللي جايه. ومش هو بس، مين كمان بيتقدم. لما البطل بيشوف اللي بيحصل ده بيبدا يتسائل لو يقدر هو كمان يتقدم في الرتبه ولا لا. طلع جوهره وبيبدا يتامل بعمق في طاقه المنى بتاعتها، وخلال العمليه دي بيبدا يحس بالدفء بيجري جواه. لكن في الاخر ليلو بيحرج نفسه قدام زمايله اللي بيتفرجوا عليه بصدمه، وبيحس بالحزن لما ما قدرش يترقى زي باقي الفريق. حتى النظام بيتريق عليه لانه عايز رقه تاني، لكنه بيحس انه اضعف واحد في الفريق. وهو بيدور على جسم قائد القرود، فجاه بيلاقي لؤلؤه مانا، وبيكتشف انها لؤلؤه فضيه وفيها كمان مهاره صوت نادره تصدم الاعداء. بعدها بينادي على جينج سان وبيعرض عليه اللؤلؤه، وده بيخليه يتفاجئ جدا. بطلنا بيقول له يقدم اللؤلؤه دي لتشونج مين، لانه شاف قد ايه هو معجب بيها. جينج سان اللي بيوصفوه ان هو غلبان وكده بيبدا يحلم بقى بيوم لما تشونج دي تبقى زوجته المثاليه. في المقابل بيعرض يدفع مبلغ كبير لبطلنا لما يخرجوا من الدنجن ده، وهو مليان بالفرح. جينج سان بيبص للؤلؤه وبيفكر ازاي يعرضها على حب عمره. فجاه تشونج مين بتقرب منه وبتساله انت ليه مبتسم بالشكل ده. قبل ما يهرب من الموقف ده، لينو بيجي ويزقه لقدام. جينج سان بينتهي بالحال راكع وفي ايديه اللؤلؤه. شير كانه بيقدم عرض زواج لشونج مين. لما بتشوف لؤلؤه الصوت بتحس بمشاعر سيكو سيكو وبتحضنه بقوه. بعدها جين بتفكر الجميع ان هم محتاجين يلموا حاجتهم ويتحركوا. بعد شويه الفريق بيوصل لحدود الغابه وساحه التلج. جين بتقترح ان هم يروحوا هنا قبل ما يدخلوا الجبال الجليديه. وهم بيجهزوا خيام، بطلنا بيلاحظ ان جين بردانه من الجو. بيقلع الجاكيت بتاعه وبيعرضوا عليها باسلوب فيه شويه شياكه كده. جين بتقبل الجاكيت ده بكل سرور وهي مبتسمه من غير ما ياخدوا بالهم. دب التلج القاتل ده بيكون بيتسلى حواليهم وبيدور على فريسته. في اليوم اللي بعده بطلنا بيطلع من خيمته، وجانج سام بيقول لهم ان الفطار خلاص جاهز. لانه هو بياكل لقمه عيش بيجرب يسحب مهارته اليوميه، بس لسوء حظه بيطلع له مهاره من رتبه ايه. بيقعد يشتم في روبوت ويقول ان هو عديم الفائده. بما ان اليوم بادئ بدايه سيئه بتخليه يطلب من المعالج يديله شويه عسل عشان يحسن مزاجه. فجاه دب التلج ده بيظهر وبيخطف برطمان العسل من جانج سام. الاثنين بيتصابوا بالرعب لما الوحش بيطلق زئير عالي. تشونج مين بتظهر بسرعه وبتفعل قدرتها الجديده عشان تصدم الوحش. زمايلها كمان بيوصلوا في الوقت المناسب، ومع بعض بيهزموا الدب المرعب ده. بعد لحظات الدب ده بيكون مرمي على الارض فاقد وعيه. جين بتشكر تشونج مين على قدرتها الرهيبه دي. بعدها بتقول لها ان هم هيكونوا قريبين من واجهتهم النهارده. بطلنا بيستعد يجمع اي حاجه مفيده من الوحش، لكن جين عماله تستعجله وبتقول له يلا احنا محتاجين نتحرك. لينو بيقول لها ان هو قرب يخلص خلاص. وبعدين بياخد الدب ده وبيحطه في البعد الجيبي بتاعه. جين بتفكر ان هو خلاص اتجنن كده وش، لكنه بيقول لها ويطمنها ان هو مش تقيل عليه خالص. بعد 3 ساعات الفريق بيقرب من وكر الثعالب، وباستخدام تحديد الموقع بالصدى تشونج مين بتحس بعدد الوحوش القريبه. تطلب من زمايلها ان هم يكونوا حذرين. فجاه حاجه بتتحرك حواليهم، وبيكتشفوا انه ثعلب صغير بس شكله ظريف جدا. البنات بيقف حب المخلوق الفرو الجميل ده، وبطلنا بيلاحظ ان الثعلب سهل ان هو يتروض، لكن لو اي حد اذاه هيطارد اللي اذوه ده بدون اي رحمه. وبما ان جين عايزه لؤلؤه المهاره الخاصه بالمخلوق، بطلنا بيقلق من تعلقها بالثعلب ده، وبينادي على جين وبيقول لها ان التعامل مع المخلوق ده مش هيبقى صعب، لكنها مش مبسوطه من فكره ازاي الثعلب الصغير. بالرغم من كده بطلنا بيسالها لو محتاجه مساعده. جين بتبص للثعلب الصغير البريء اللي في حضنها ده، بتقرر انه احسن تسيبه يمشي. بتحس انها هتبقى وحش زي القاتل لو قتلته. مجرد مقابله وحش مانا لطيف زي ده كفايه بالنسبه ليها. زمايلها كلهم بيكونوا مبسوطين من قرارها وما توقعوش اقل من كده منها. وهي بتشاور لزمايلها يمشوا، بطلنا بيوقفهم بسرعه. فجاه بيشوفوا 2 من الثعالب الكبيره قربوا منهم. المخلوقات دي بتطلق زئير عالي وشرس. بطلنا بيفترض ان الوحوش دي غضبانه لانها فاكره ان البشر خد طفلهم، لكن الثعلب الصغير بيمشي ناحيتهم وبيهديهم. لما بيشرح لهم الموقف، الثعلب الضخم ده بعدها بيدي الفريق ابتسامه لطيفه كده. لينو وزمايله بيكونوا مبسوطين ان الموقف ده عدى على خير، وبفضل مهارته اللي من رتبه ايه اللي ليها علاقه بالحيوانات. بطلنا بيقرب من الثعالب ويحاول يشوف لو يقدر ياخد لؤلؤه مهاره منهم، وبيرد عليهم انه يديهم حاجه تانية مقابل اي لقالق مانا ممكن تكون عندهم. بيكتشف ان عندهم لؤلؤه مانا، وبيقولوا له انهم هيديها له لو ساعدوهم يهزموا عدوهم. بطلنا بيحلف 100 يمين انه هيهزم اي مخلوق يحاول يدور الثعالب اللطيفه دي. الثعالب بتقول له ان العدو هو دب قمه التلج. الفريق بيتصدم لما يعرفوا انه نفس الدب اللي هزموه قبل كده. بطلنا بيفتح البعد الجيبي بتاعه وبيطلع الدب ميت، والثعالب بتكون مذهوله. وفي المقابل
المقابل ثعالب التلج بتديله لقطتين مانا مكافأة على هزيمة عدوهم. لينو بياخد واحدة من الليالي دي وبيعرضها على حب حياته. بنشوف الكل وهم مستنيين ومتحمسين يشوفوا مهارة جين الجديدة، حتى بطلنا نفسه مش قادر يستنى ويشوف هيجيلها مهارة ايه. جين بتاخد اللؤلؤة وتبدأ في امتصاصها. بيظهر فجأة قوس جليدي وبتقول لكل ما يشوفها هتعمل ايه. بتطلق سهم جليدي قوي جدا، والصدمة اللي بتحصل بعد الضربة بتكون قوية جدا وبتخلي بطلنا يهتز. السهم بينطلق بسرعة ويدمر كل حاجة في طريقه. بعد ما شاف المهارة المدهشة دي بيحس لين بالاحباط وان مفيش اي امل في التفوق على جين. بعد ما هنا لين جين على مهارتها بتقترح تشونج مين ان هم ياخدوا صورة جماعية. بيروح جانج سان ناحية الثعالب دي وبيطلب منهم ان هم يساعدوه في التقاط صورة. بيظبط المؤقت وبيدي التليفون بتاعه للثعالب. بينادي عليهم تشونج مين عشان يتجمعوا بسرعة عشان الصورة، وبياخدوا صورة جماعية جميلة. بعد 3 ايام بتشوف بطلنا عمال يبص على الصورة بسعادة كبيرة. فجأة بيجي له اشعارات عن اموال عمالة تتبعت له من زمايله. بفضل الرحلة الاستكشافية دي بقى دلوقتي مليونير. كل باقي له انه يبقى الاول في الامتحانات الجايه، وده كله عشان يبقى شريك مناسب لجين. لكن النظام بيقاطعه ويقول له توقف عن الاحلام الورديه دي، ان جين عمرها ما هتشوفه ابدا شريك ليها. بطلنا قاعد يفتخر بدراسته اليوميه وتقدمه الى مستوى برونزي من 8 نجوم. وفي يوم اعلان النتائج بعد شهر بطلنا قاعد في سايبر مع فريقه ومستنيين اعلان النتائج. تشونج مين واثقه انها هتكون في التوب 10 وجانج سان بيدعمها. فجاه جين بتخطف الماوس من بطلنا عشان تشوف النتيجه، واول ما النتيجه تظهر بتتعصب جدا لما تلاقي ان لينو جايب الدرجات النهائيه في كل المواد. جين مش مصدق وسالت لينو ازاي عمل كده. بطلنا بيبص للشاشه بكل فخر وعنطزه، واول ما بيشوف درجاته بيرفع مناخيره للسما. لما يروح يشوف نتيجه جين بتقول له انها خسرت وبتعترف بهزيمتها بكل سهوله، واللي حواليها مش مصدقين انها قالت كده. بعدها لينو بيبدا يتفخر بفلوسه وبيقول لها طب امتى بقى اطلب ايدك من اهلك. طبعا جين اتعصبت جدا وقالت له انه واقع ومش محترم وما شافش بربع جنيه تربيه، ودمرته بالكلام ده حتى ما قلبه اتكسر. جانج سان بيحاول يرفع معنوياته وبيقول له انهم هيتقابلوا بعد اسبوعين عشان يسافروا مع بعض لمدينه الاثنين بقى اليوم اللي قبل السفر. بطلنا كان بيجهز شنطته وبدا يتامل في الغرفه اللي عايش فيها سنتين. حتى النظام بتاعه استغرب وقال له انت بقيت عاطفي ولا ايه يا حماد. لكن بطلنا بجاهل الكلام ده وطلب مهاره اليوم من النظام اداله مهاره تعزيز مانا. بطلنا فكر انه يقدر يزود المانا بتاعته بالمهاره دي، لكن قال النظام يوقف التفعيل لانه قريب هيترقى لرتبه اعلى ومش عاوز يستهلك المهاره دلوقتي. بدا يتامل ويحاول يرفع رتبته بنفسه واستخدم لؤلؤه مانا فضيه. فنجح يوصل لرتبه برونز 9 نجوم. بعد كده قال للنظام يكمل تفعيل مهاره تعزيز المانا، وبسهوله وصل لرتبه فضيه نجمه واحده وبقى اقوى من الاول. ومع الرتبه الجديده حصل على مهاره بتخليه يتحكم في الاشياء عن بعد، وقرر يجربها على شنطته. بدا يركز عشان يقربها منه، بس للاسف المانا بتاعته خلصت منه بسرعه والشنطه يا دوب اتحركت شبر. النظام قعد يضحك عليه وقال له احمد ربنا انها اتحركت اصلا. بطلنا كان متضايق لكنه قرر انه مش هيستسلم وهيفضل يتدرب لحد ما يتقن المهاره دي. لما بطلنا فضل يحاول يحرك شنطته مع انه كان على اخره من المانا، قرر انه مش هيستسلم برضه وفضل يحاول لغايه ما نام من التعب. تاني يوم بنت صاحب البيت دخلت اوضته ولقيته مش موجود، لكن شافت الجواب اللي سايبه على الترابيزه. فتحت الظرف اللي جنب الجواب واتفاجئت بكميه الفلوس كتير جدا. ليكسو قعدت تفكر مع نفسها هو ازاي الراجل ده جمع كل الفلوس دي؟ يا ترى هو عمل جريمه ولا ايه ابن المجنونه ده؟ في الوقت ده بطلنا كان قاعد في القطر مع اصحابه، وجي كانت قاعده تتفلسف عليه، كانت خايفه عليه يبرد. فجاه موبايله بيرن، ولما رد سمع صوت ليكسو بتصرخ عليه زي المجنونه بتقول له انت عملت حاجه غلط ولا ايه؟ وفضل يضحك وقال لها لا كل الفلوس دي قانونيه، خديها واعملي اللي انت عايزاه يا توتو. بعدها قالت انه لازم يركز في دراسته ويشتغل على اساساته عشان يبقى قوي، وكمان قالت له اوعى تنسى لو حبيت بنت تعرفني عليها. لما القطر وصل مدينه ماجيك سيتي او مدينه السحر بطلنا نزل مع صحابه، وجانج سون قال له ياه عيلتك بتحبك قوي. المشهد اتحول لوسط المدينه الزحمه اللي مليانه ناس بتروح وتيجي. في وسط الزحمه دي كان في راجل عجوز ماشي وبيلاحظ بطلنا واصحابه. الراجل ده طلع له جين نائب رئيس جامعه ماجيك سيتي، وقرب منهم وقال لبطلنا كنت متاكد انك هتيجي هنا، سمعت عن مواهبكم الكبيره. فجاه الراجل حس بحاجه غريبه لما شاف بطلنا وقال له انت دلوقتي في مستوى فضي. بعد ما خلصوا تسجيلهم راحوا اوضتهم الجديده، وجان سون ده قال لبطلنا انت حاسس جدا انك وصلت لمستوى فضي بسرعه دي، ويا رب حظك ده يعدي عليا. لكن بطلنا مشغول اكتر بالنظام بتاعه وقرر يسحب مهارته اليوميه. طلع له مهاره تقويه بدنيه مره ثانيه وطبقها فورا. النظام قال له مبروك دلوقتي قوتك البدنيه زي واحد في مستوى ذهبي نجمتين. كمان النظام قال له انه لو كمل في المهاره دي ممكن يوصل لترقيه من مستوى اس. لينو قرر انه يروح لمكتب نائب المدير زي ما قال له، ولما وصل قال له لوجين تعالى خد مكانك. الراجل العجوز بدا يساله شويه اسئله عشان يتعرف عليه اكتر، وشرح له عن تصنيف الرتب في العالم ده من برونز لحد المسيه اللي هي اعلى رتبه. بعد كده سال عن تصنيفه اذا كان مشوه ولا لا، ولما اتاكد ان لينو من نوع الارانب قال له هو حظك اللي جابك هنا. بطلنا حاول يتصرف بطبيعته لكن قلبه كان بيدق بسرعه من القلق عشان مش عارف اذا كان لوجين ده هيروح في باله حاجه عن النظام اللي معاه. لوجين كمل في سؤاله وقال له ازاي وصلت الرتبه الفضيه في وقت قصير. لينو حاول يضحكه وقال له استخدمت لؤلؤات المنع عشان اطور قدراتي. بس لوجين مش مصدق وساله بالنسبه لعدد المهارات اللي عندك قد ايه. لينو قال له انا عندي 7 مهارات. الراجل العجوز ده بدا يبص عليه بتركيز، حاسس في حاجه مش تمام. فجاه لوجين قرر يختبره شويه وقال له طب جرب تضربني بكل قوتك. لينو اللي كان فخور بقوته الجديده جمع كل طاقته وراح ظرفه ضربه. لما ضربه التراب طار في الجو وكل حاجه حواليه اتشوشت. بعد ما وقف الغبار ده سال لوجين انت كويس؟ لوجين وهو ثابت مكانه بدا يتوتر ويعلى وقال له انت مش بس فضي، ده قوتك زي قوه واحد في المستوى الذهبي، دي قوه رهيبه. لكن اللي كنت عاوز اقول لك عليه انك لازم تشارك في مسابقه الشهر الجاي عشان تقيس قوتك، والمسابقه دي بتدفع جوائز ضخمه. طبعا لينو كان متردد في الاول وقال له مش مهتم، لكن لما سمع ان الجائزه فيها فلوس وحركات غير رايه وقال له انا مستعد وجاهز يا سيد الناس. لما بطلنا رجع اوضته جانج سان رحب بيه وقال له ان زمايلهم في الاوضه وصلوا. لينكو ما قدرش يمسك نفسه من الضحك لما شاف واحد بشعر اخضر. الواد ده اسمه جانج هونج يانج وهو مستيقظ من رتبه برونزيه تسلع النجوم. بطلنا قعد يستهزأ بيه وبعدها بص للشخص التاني في الاوضه وتهيأله انه والد الولد ده. الشخص ده مش ناحيه بطلنا
بطلنا بهالة مرعبة، وجانج سان وضح له انه كمان واحد من زمايلهم في الاوضه. رغم كده بطلنا ما فهمش ازاي الراجل ده شكله كبير جدا في السن مقارنه بالكل. بعد شويه هزار هونج يانج ده اقترح ان هم يعرفوا مين فيهم الاكبر سنا. كلهم طلعوا بطايقهم، ولسوء حظهم لينجو طلع اكبر واحد في الاوضه. هونج يانج كان غضبان جدا لما عرف ده، وقرر ان الباقيين ينادوه برقم اتنين. في الوقت ده حد مر جنب الاوضه وقال لهم ان المستشاره طلبت منهم يتجمعوا في الفصل. كلهم مشوا مع بعض وراحوا ناحيه الفصل، وهم داخلين الطلبه التانيين كانوا مصدومين من حاجه. الراجل الكبير ده بسرعه وضح لهم ان هو طالب زيهم، لكن الطلبه التانيين كانوا فاهمين غلط بسبب شكله. بعدين واحده ست وقفت ورا بطلنا وقالت لهم يقعدوا في اماكنهم. بنعرف ان اسمها هان، وهي مستيقظه من الرتبه البلاتينيه و8 نجوم، وقدمت نفسها كمستشاره للفصل، وقالت للطلبه يقول لها في اي وقت لو احتاجوا اي مساعده. بعدها قالت ان سبب التجمع ده هو اختيار ممثل للفصل، وان كل واحد لازم يقدم نفسه. هان دي قدمت نفسها كمستيقظه من نوع ثعالب بتسع زيوت، وقالت للطلبه شويه حاجات عن الحاجات اللي بتحبها. بعد كده طلبت من الطلبه يبداوا يعرفوا نفسهم، وبدات بجانج. جانج عرف نفسه بطريقه عاديه وقال لهم ان هو بيحب تشونج مين. المستشاره ضحكت على طريقته المباشره دي. بعدين بطلنا عرف نفسه، والمستشاره قالت للطلبه يركزوا على الارنب اللي جاب الدرجه النهائيه في الامتحان. بعد الطلبه بداوا يهمسوا ويتكلموا عنه، وبيتسالوا اذا كان دخل الجامعه بس بالدرجات اللي جابها دي ولا لا. لكن بطلنا قرر يتجاهل الكلام السلبي ده. بعد ما الطلبه خلاص تعرف نفسهم، المستشاره قالت لهم يختاروا ممثل الفصل، ووضحت ان كلهم مميزين، واعلنت عن اختيار الاربع طلاب من الرتبه الفضيه، وهم دول هيكونوا مرشحين، وهم جين ولينكو وانج تشين وسيمان. كل واحد كان عنده دقيقتين يحاول يقنع زمايله يصوتوا له. سيمان اللي هو متحول لنسر بدا الاول، عرف نفسه بالطريقه الرسميه وقال لهم انه كان ممثل الفصل من ايام الابتدائي، وطلب منهم يصوتوا ليه، بس كلامه ما ابهرش الناس قوي. بعدين دور بطلنا هو ما كانش متحمس اصلا خالص ببصله، وقال لهم مباشره انا مش عاوز اخد ممثل، وطلب منهم يصوتوا لجين بدلا منه. الشاره شافت انه مجرد مشاغب، لكنها نقلت الميكروفون لجين. جين اللي معروفه بلقب موسى مدرسه الثانويه طلبت من الكل يصوتوا ليها بكل بساطه، ورجعت الميكروفون. اصحابها شجعوها جامد، وده المتوقع. اخيرا الميكروفون راح لوانج تشين، رغم انها شافت شعبيه جين ما حسيتش باي تهديد. لما وقفت في نص المسرح كل الولاد ما قدروش يبطلوا يبصوا عليها، وقدمت نفسها باسلوب جذاب جدا وطلبت منهم يصوتوا ليها. الجمهور كله بدا يهتف بحراره. بطلنا لاحظ ان جين وتشين عكس بعض تمام. بعد شويه المستشاره خلاص فرز الاصوات، وكانت متفاجئه من النتيجه. فضلت تماطل شويه عشان تشوقهم، وبعدين قالت ان جين هي الفائزه، وتشين جت في المركز الثاني كنائبه للممثل، وده خلاها في حاله غضب، وكانت مستعده تضرب اي حد ما صوتش ليها. لما التصويت خلص خلاص، المستشاره بدات تتكلم عن تدريبهم العسكري. شرحت لهم ان التدريب هيكون صارم جدا، وان اللي هيغيب عنه هيتم فصله، وقالت ان المدربين هيكونوا جنود من فرقه الطائر القرمزي اللي عندهم خبرات حقيقيه في المعارك. بطلنا سهل اذا كانت فرقه الطائر القرمزي دي معروفه اصلا، وده خلى سيان يتصدم. بعدين بتوضح تيان بقى ان الفرقه دي هي الوحيده في البلد المتخصصه في القتال الجوي. في نفس الوقت تين كانت بتفكر ازاي تقرب من بطلنا بعد ما شافت وسامته، وهي تتكلم معاه عن الفرق التانيه وهي بتحاول تقرب منه. لكن بطلنا كان سرحان في تفكيره، بما ان عنده مهارات مرتبطه بوحوش المونك، كان حاسس انه ممكن يسأل على حيوان ركوب. لما يوم التدريب وصل، الطلبه اتجمعوا في ساحه التدريب. شونج مين كان بيتكلم مع جانج سانا عن انه فقد شويه وزن، وبطلنا كان حاسس بالغيره ويتمنى يكون في نفس الموقف مع اللي معجب بيها. فجاه لاحظوا ريش بينزل من السماء، ونسر ضخم قرب منهم، وفوقه كان في مستيقظ بيأمره يهبط. لما الطائر وصل للارض، الشخص ده نزل واعلن بدايه جلسه تدريب. الشخص ده عرف نفسه على انه لين تشونج، المدرب الرئيسي للتدريب بتاعهم، وبسرعه وضح لهم انهم شويه عيال توتو ما يعرفوش العالم قاسي قد ايه. قال لهم ان المدربين اللي وراه دول هيبداوا يدربوهم زي الجنود. واحد من المدربين قرب من بطلنا وعرف نفسه على انه تشين مينج. بطلنا بدا يهزر عن اسم المدرب واسم المدرب الرئيسي، يعني بيستلوح عليهم. لما المدربين شافوا حماس الطلبه قرروا يدوهم درس ما ينسوهش ابدا. تشين مينج ده طلب منهم يجروا 10 لفات حوالين الساحه، ومنعهم يستخدموا اي مانع. الطلبه ما صدقوش ان ده اول تمرين، وكانوا مصدومين من قساوه التمرين ده. الطلبه بداوا يجروا والمدربين بيراقبوهم، وزي ما هو متوقع بعض الطلبه بدا يقعوا بعد 5 لفات. المدرب كان بيراقب اداء الكل، لكن بطلنا شد انتباهه لانه كان بيجري مرتاح جدا. وتشين مينج ده ما قدرش يفهم ازاي بطلنا اللي شايفينه متحول عديم الفائده قدر يتفوق على الكل. حتى جين وتشانكر كانوا تعبانين جدا، وبطلنا كان قلقان ان اللي معجب بيها مش قادره تكمل. قرر يرجع عشان يساعدها، لكن جين رفضت عرضه وطلبت منه يكمل. من الناحيه الثانيه تشين حاولت تستغل الفرصه عشان تقرب من بطلنا، لكن هو ما كانش مهتم. وجين كانت مستعده تنهي الموضوع مع تشين باي شكل كان. لينكو كمل جري وقال لجين انها تبلغه لو احتاج مساعده. وعند اللفه التاسعه سيمان كان واضح انه هيقع، لكن كبرياء ومنع انه يستسلم لبطلنا. برغم انه استخدم كل قوته علشان يفضل متقدم، بطلنا كان بيلعبه بحذر عشان ما يبانش مميز وقوي. بطلنا لاحظ ان لياقته البدنيه اعلى بكتير من باقي الطلبه. في المقابل يان كان حاسس بالاهانه من بطلنا. شعبي اللي ما خدش بيتعب ابن الجزمه ده. لما قربوا من خط النهايه، يان كان مصمم انه ما يخسرش، واستخدم كل قوته وتقدم بسرعه، لكن للاسف ما خدش باله من الحجر في طريقه، وراح لابس فيه وراح واقع على الارض، وده خلى بطلنا يكسب المركز الاول.
يان كان واقع ومش قادر يصدق انه عمل كل ده علشان يطلع التاني. المدرب بارك لبطنة وقال له ان ال10 لفات ما كانش صعب عليه. بطنة اتوتر لما سمع الكلام ده وبدأ يمثل ان جسمه كله وجعه، بس تمثيله كان زبالة يا معلم، كان زبالة. شيمين قرر ان هو يراقبه عن قرب، وده خلى بطنة مش قادر يفضل في الظل شوية. بطنة قرر يلوم يان على كل اللي حصل وعايز يستهزأ عليه وان هو خاسر مثير للشفقة. يان من ناحيته بره خسارته بانه وقع وما كانش مدرك ان بطنة كان بيخاف من ادائه. لما بطنة وصفه بالخاسر الفاشل ده، يان رد عليه وقال له ان الارانب ما هي الا اكل النسور. لكن بطنة رد عليه بكل ثقة وقال له انه ما يعرفش حاجة. ومع انتهاء باقي الطلبة من لفتهم، المدرب جمعهم كلهم وبدأ يديهم تقييم مبدئي. شين مينج امرهم يعملوا 100 ضغط في 5 مجموعات. الطلبة لما سمعوا ده كانوا مصدومين وبدأ يشوفوا المدرب على انه شيطان قاسي. المدرب طلب منهم يبدأوا فورا ويعدوا بصوت عالي علشان يسمعهم، وحذرهم ان اي حد يستهين بالمهمة هيزود عليه مجموعة اضافية. سيمان كان واثق انه هيكسب في التمرين ده لانه متعود على تمرينات الضغط، لكن اتصدم لما شاف بطانة بيعمل الضغط بسرعة غير طبيعية. بطانة قرر انه مفيش داعي يخبي قوته اكتر من كده وبدأ يديها بكل طاقته. المدرب لاحظ اداء بطانة المميز وقرر يراقبه عن قرب اكتر واكتر. بعد ما الطلبة خلصوا مجموعتهم كانوا منهكين تماما، بدأ يشتكوا من قسوة المدرب اللي ما بيرحمش. شينج مانج ده قال لهم ان عندهم ساعتين راحة قبل ما يبدأوا جلسة بعد الظهر، وهو شايفهم مكتئبين قرر يديهم فرصة وامل. قال لهم ان هيخفض قوته لمستواهم ولو حد قدر يغلبه هيعفيه من التدريب لمدة شهر كامل. سيمان سأل المدرب لو فعلا هيقلل قوته، والمدرب اكد له عليا ان انا بنعمة ربي يا صاحبي اللي قلل قوتي للنص. المهم سيمان وافق على التحدي. بطلنا سادس كان مسموح لهم باستخدام اسلحة ولا لا؟ المدرب وافق قال لهم يستخدموا اسلحة عادي يا حماد، لكن حذرهم من الاسلحة النارية ممنوعة. بطلنا قال انه هيستخدم رمح وبداوا يستعدوا للتحدي. في نفس الوقت في غرفة المراقبة نائب المدير كان بيتكلم مع لين شونج عن بطلنا، قال له انه طالب ممتاز بعد ما سمع عن مواجهته مع الراجل العجوز. المدرب الرئيسي بدا يهتم اكتر ببطلنا، قرر انه عايز يشوفه بنفسه، وعده انه هيكمل المهمة المكلف بيها بكل شكل كان، لكن رفض يعالج الجرح اللي كان عنده لانه بيعتبره ذكرى الالم اللي مر بيه. العجوز كان قلقان عليه وبيتمنى انه يلاقي الجاني في اقرب وقت. لما حان وقت جلسة بعد الظهر، بطلنا كان بيدور على سلاح مناسب. جانج سان قرب منه وساله عن اللي بيعمله. بطلنا وضح له انه بيدور على رمح لانه كسر السلاح بتاعه اللي كان معاه قبل كده. فجأة ظهر شياو ومعاه رمح جديد في ايده. الراجل سلم الرمح لبطلنا وقال له يستخدمه. بطلنا شاف ان الرمح ده رهيب جدا وشكر جانج سان على الهديه. صاحبه كان سعيد جدا ان الرمح عجبه. رجعوا ساحة التدريب والمدرب كان مستعد علشان يواجه اول متحدي. سيمان اتقدم كاول واحد متحدي وقال ان هو متحول نسر. بطلنا بدا يواجه المدرب تشينج مينج واللي فاكر انه اتعامل مع النوع ده من المتحولين قبل كده. المدرب قال ليان انه لازم يتحول قبل ما يبدا القتال. يان بسرعه فعل قدرته وحول ايديه لاجنحه ضخمه وبدا يطير في السماء. بعدها هاجم بهجوم قوي جدا بالسيف. بطلنا كان واقف بيتفرج وهو مستمتع، فاكر قد ايه يان شكله رهيب وهو طاير وبيهاجم. المدرب استخدم قدرته على تحويل جسمه للمعدن علشان يسد الهجوم. يان فضل يحاول يهجم بهجمات مختلفه بس المدرب كان بيصد كل حاجه. بطلنا لاحظ ان الثقه اللي عند المدرب جايه من قدرته الدفاعيه النادره اللي بتخليه يتحول لمعدن. الهجوم كان عنيف لدرجه ان التراب غطى المكان كله، بس لما اتضح المشهد يان شاف ان المدرب لسه واقف من غير خربوش. شين مينج ده لاحظ ان يان قرب يخلص المنى بتاعته وساله لو عايز تستسلم يا حموكش قول لي. يان ما كانش قدامه اي اختيار تاني، فاضطر ان هو يعترف بالهزيمه. بعدها المدرب نادى على التحدي اللي جاي وتشان دخلت الميدان عشان تواجه. المدرب اخذ وضعيه القتال بتاعته وشاور لها انها تبدا. تشان ضرب الكره نار، بس المدرب استغرب ليه الهجوم بتاعها بطيء وضعيف بالشكل ده وقرر ياخد المبادره ويهجم عليها. للاسف وقع في الفخ بتاعها وبدات ترمي عليه وابلات متتاليه من الكرات الناريه. المدرب كان متفاجئ جدا لكنه استخدم دفاعه المعدني علشان يحمي نفسه. تشان جمعت قوتها عشان تطلق اعصار ناري ضخم. كان المدرب في خطر حقيقي لدرجه انه شاف ان الحمايه المعدنيه مش هتكفي مع النيران العنيفه دي. تشان اضطرت تستسلم بعد ما خلصت المنى بتاعتها والمدرب اعترف بقوتها الكبيره. الدور الجاي كان لجين اللي اتقدمت بكل ثقه، وقبل ما تبدا سالت المدرب لو محتاج ياخد راحه ولا حاجه، بس هو اكد لها ان هو جاهز وكله زي الفل و100 فل و10. وعلى اشاره البدايه جين استخدمت سهم جليديه وضربت بيها على المدرب. رغم انه صد الهجوم الاولاني لقى نفسه قدام وابل من المقذوفات الجليديه اللي حصرته. المدرب اضطر يحول جسمه بالكامل لمعدن علشان يقدر يتحمل الهجوم. بطلنا كان بيتفرج على جين وهو فخور جدا بيها وقد ايه قويه ومبهره وعظمه العظمه وموزه الموزه. في النهايه جين برضه اضطرت تستسلم لما المنى بتاعتها خلصت والمدرب بالكاد كان لسه واقف على رجليه. المدرب سأل لو في اي حد تاني عاوز يتحداه. بطلنا رفع ايديه وقال له انا جاي لك يا حموكش. بطلنا بصنعه لطافه والشياكه سأل المدرب لو محتاج ياخد الصراحه بعد المعارك اللي الخطه دي كلها، بس المدرب طمنه وقال له لا اسد يلا في ايه شغال. وقتها ظهر المدرب الرئيسي لين تشونج وقال للمدرب تشينج مي انه ياخد الصراحه ويجهز نفسه كويس. لين تشونج قرب من بطلنا وقال له انه سمع كل حاجه عنه من نائب المدير. كان متفاجئ لما بطلنا ذكر قدرته المكانيه. حاول بطلنا يغير الموضوع بس المدرب الرئيسي كان واضح انه شايف قدرته هتفيده جدا في المستقبل. بعدها قال لبطلنا انه لازم يدي المدرب تشينج مينج
درس كويس، واتفق ان اللي هيخسر في المعركه دي هيعمل 500 تمرين الضغط. بطلنا كان مخنوق لانه كده هيضطر يظهر قوته كامله، قرر انه يدي كل اللي عنده. المدرب شينج مينج بدا يشحن قوته وقال له انه لازم يتحول، بس بطلنا رد عليه بكل هدوء: انا مش محتاج اتحول. المدرب كان مستغرب جدا وحس ان بطلنا بيستهين بيه. المعركه بدات والمدرب رمى رمحه على بطلنا، بس بطلنا كان هادي جدا وقدر يسد الهجوم بتاعه بسهوله. ولاحظ ان المدرب ما عندوش ولا مهاره حقيقيه باستخدام الرمح، بس كان مستني اللحظه المناسبه علشان يوجه هجوم قوي. بطلنا كسر رمح المدرب وبعته طاير في الارض. المدرب كان مرمي ومش قادر يقوم، الطلبه كلهم واقفين مش مصدقين اللي شافوه. لي تشونج ابتدى يفهم ان المدير كان عنده حق لما قال ان بطلنا عنده قوه خارقه. جي كمان كانت مبهوره، رغم كده كانت فرحانه انه صاحبها، والطلبه ابتدوا يهتفوا لبطلنا، لكنه حس ان الجو مش مريح خالص. فجاه المدرب قام وظهر معاه مجموعه خناجر وقال ان دي الاسلحه اللي بيعرف يستخدمها كويس. بطلنا ضحك واتريق عليه وقال له ان هو اصلا ما بيعرفش يستخدم الرمح اصلا. لي تشونج اللي كان بيتفرج شاف ان القتال بقى جد اكتر، وقال ان لكل سلاح مميزات وعيوب. بطلنا كان عايز يخلص القتال بسرعه جدا، والمدرب استغل ان بطلنا كان سرحان شويه وهاجمه، لكن بطلنا سد الهجوم وقسم الرمح بتاعه علشان يحمي نفسه. بعدها ضرب المدرب ضربه قويه جدا طيرته بعيد. رغم كل ده المدرب ثبت على رجليه وقال ان بطلنا عنده قوه مش طبيعيه. بطلنا كان متضايق من ان القتال ده طول، قرر يعرض على المدرب ينهيه بالتعادل. المدرب وافق، لكن قال لبطلنا انه يستحق الفوز عشان مستواه العالي. بطلنا فرح انه هيعفى من التدريب، قرر يستغل الواد ده للراحه. زمايله كانوا مستغربين جدا من قوته، لكن ما قدروش ينكروا انه مذهل. مدرب تشين مينج قال للطلبه يرجعوا للتدريب، وده خلى الكل يزعل. لين قرب من بطلنا وقال له تعالى نتمشى شويه يا معلم. بطلنا شك ان في حاجه غلط، لكن لين قال له انه عايزه ياخده في جوله على النسر بتاعه. بطلنا اتكلم عن مخلوقات المانا، ولين كان مصدوم انه يعرف المعلومات دي كلها. النسر نزل جنبهم ولين سأل بطلنا عن رايه في النسور. بطلنا قال له ان النسور اللي بيتربوا في الجيش اقل قوه واقصر عمر من اللي بيتم صيدها من الدنجن. لين شون كان مبهور جدا من معلومات بطلنا، وساله تعرفت الحاجات دي منين. بطلنا رد بكل ثقه: كل ده بسبب ماي جرين، يعني هو في الحقيقه كله بسبب مهاره الاكل اللي اتعلمها قبل كده. لما بطلنا اتاكد انه يقدر يحل مشكله التربيه، لين شونج قرر ياخده معاه. بطلنا كان قلقان من دراسته، لكن المدرب الكبير طمنه وقال له ان نائب المدير عارف ان هو هيغيب. بعد كده لين شونج كلم العجوز وطلب منه انه ياخد بطلنا كام يوم. المدرب الكبير قال له انه مفيش حاجه اسمها لا، لو رفض هيتسجل غيابه ويتفصل. فبطلنا ما كانش قدامه غير ان هو يركب معاه النسر. بطلنا كان لسه زعلان وهو شايف ان هم هيطيرين، ابتدى يصرخ عشان حد يساعده، لكن مفيش حد سمع. بعد شويه وصلوا للقاعده السريه للطائر القرمزي. لما نزلوا من النسر بطلنا اتفاجئ من شكل القاعده الرهيب. المدير التنفيذي جين يونج قرب منه مساعد ليه المدرب رجع بدري. لين تشونج عرفه على بطلنا وقال له انه كنز غالي جدا. بطلنا كان مش فاهم اي حاجه واتلخبط جدا. المدرب قال له انه هيفهم لما يقابل قائد الفريق، لكن الراجل رفض، وبعدها راح على قاعده اللوجستات. لما مشوا على الجسر بطلنا اتحير لما شاف حائط صخري ضخم قدامهم. كان فاكر ان قائد الفريق ده هيفاجئهم زي قرد مثلا، لكن لين تشونج ده استخدم جهازه وفتح باب سري ورا الصخره. بطلنا اتصدم لما شاف التكنولوجيا المتطوره دي. لين تشونج قال له ان في مفاجآت اكتر جوه. لما دخلوا بطلنا اتحير اكتر. المعمل كان كبير جدا وكان مليان علماء بيشتغلوا على الوحوش الطائره. المكان كان حجمه زي جبل كامل. المدرب الكبير قال له ايه رايك بقى في القاعده بتاعتنا؟ بطلنا شاف الجريفن ده وقال له الاكل ده لو كمل ممكن يموته. المدرب سحبه بسرعه علشان ما يتكلمش اكتر. وصلوا الباب وقال له ان في واحد مجنون في ابحاثه جوه، وبدل ما يخبطوا على الباب لين تشونج ركن الباب زي المجنون. وسط الغبار لين سأل الراجل اذا كان في طريقه تانية افضل للدخول ولا لا، ولما الغبار ده اتشال شافوا بنت شعرها اصفر. المدرب قال له دي قائد الفريق. لين تشونج قال لبطلنا ان البنت دي معلمه شيطانيه من الفئه الذهبيه. البنت لما شافته اتفاجئت، وبطلنا كان مش فاهم يعني ايه معلمه شيطانيه. المدرب قال له ان الناس اللي عندهم قدرات زي دي بتبقى نادرين جدا زي قدراته هو كمان. وقتها بطلنا فهم ان المدرب كان عارف عن قدرته من زمان. لين تشونج ده قال له يستخبى وهو بيفوق شينج من افكارها. قال له ان البنت دي لما بتكون متوتره بتتحول لشكل شيطان وصعب جدا حد يهزمها. اول ما لمس كتفها البنت مسكت مسدسها وبدات تطلق النار بشكل عشوائي. المدرب قدر يتفادى الرصاص، لكن واضح ان شينج دي فقدت عقلها تماما. بطلنا كان بيراقب من بعيد ولاحظ ان لما خلصت الرصاص بدات تظهر هاله شيطانيه حواليها، وسمعوا اصوات مرعبه واظافرها كبرت وطلعت انياب وحواجبها زادت، ومع شعرها هاجمت على لين تشونج رفع حائط كبير علشان يحمي نفسه، بس ما كانش كفايه علشان يوقف البنت المجنونه الشيطانيه دي عن تدميره. المدرب الكبير بعد كده قوى نفسه بطبقات دفاعيه، لكن لسه الفريق اللي معاه مش قادر يوقف الهجوم. قال لبطلنا يروح يجيب مساعده لانه مش هيقدر يقاوم اكتر. بطلنا جري بسرعه علشان يدور على طريقه يساعد بيها المدرب الكبير، واثناء ما هو بيجري لقى كمبيوتر بيعرض معايير تخص تربيه الوحوش اللي اسمها الفليم سيرز او اللي هم متحولين النار، لكن شاف ان المعايير دي هتخلي الوحوش ضعيفه في حاجات كتير. المدرب الكبير رجع وقال له تاني يروح يجيب مساعده بدل ما يقف كده، لكن بطلنا قال له ان في مشكله في المعايير دي. اللي لفت انتباه قائد الفريق البنت دي بدات تشاف اكتر لما قال انه يعرف ازاي يربي الوحوش بشكل صح. بمجرد ما سمع كده شكلها الشيطاني اختفى، وابتدت تساله اذا كان متاكد من كلامه.
لي تشونج اتفاجئ لما شافها رجعت لطبيعتها، وقالت له انها من زمان مش قادره تلاقي طريقه لتربيه البيض بشكل صحيح. المدرب الكبير حس بالندم على كل الوقت اللي ضاع في قتالها علشان يصحيها. بعدين المدرب قال لها ان بطلنا خبير في الوحوش السحريه، لكنها شافت بطلنا كانه طفل صغير واستصغرت مهاراته. بطلنا لما سمع كده زي جدا من انهم مش مقدرينه. بعد كده حط ورقه على الترابيزه وابتدى يشرح لقائد الفريق ليه المعايير دي غلط. قال لها ان البيض محتاج درجات حراره عاليه علشان يفقس، كمان البيض ده محتاج يلتف حواليه لؤلؤ سحري علشان يساعد العمليه دي. وقال لها كمان انها حاولت تخنق الوحوش. هي قالت ان فكره استخدام اللؤلؤه دي جديده عليها. بطلنا بقى شرح لها ان الزنزانات فيها طاقه سحريه اكتر من العالم الخارجي، وده خلاها تفهم وابتدت تشوف قد ايه هو شاطر. بعد كده قائد الفريق اخد بطلنا علشان يساعدها في تربيه البيض مع بعض. ييني تشونج قال لها ان في حاجه اهم من تربيه البيض ده، وجرها بسرعه المكان تاني. العلماء في المعمل التفتوا لما سمعوا صوته، ولما عرفهم بنفسه قال لهم انه جاي يقدم نصيحه. بيقول لهم ان في كتير من الاخطاء في شغلهم، وبنشوفهم كلهم متضايقوا واتكلموا عن نفسهم ان هم خبراء في المجال، وان هم بابا المجال يلا وسع والطيارات الاحمر وحلوف وما تعرفش اي حاجه في شغلنا. المدرب الكبير قال لهم يهدوا شويه لانهم بيهنوا نفسهم. وبعد ما اكتشف ان الكلام لوحده مش كفايه، قرر بطلنا يثبت كلامه بالافعال. قال للعلماء يجيبوا نسر عاصف علشان يعمل تجربه عليه. العلماء كانوا مترددين في الاول، ولما شافوا انهم مش هيتعاونوا معاه قرر لين تشينج يجيب نسر عاصف خاص بيه علشان يعمل عليه تجربه. وطمن العلماء وقال لهم انه واثق في بطلنا، وكانوا لسه متخوفين. بعد كده نسر لي تشونج دخل المعمل، وبطلنا لاحظ ان النسر كان ليه اسم غريب، لكن المدرب الكبير ما لاحظش حاجه. العلماء لسه مش موافقين. بطلنا طلب منهم يجيبوا معالج وبعض الادوات. المدرب قال له ان العالم ده هو المعالج والادوات جاهزه. بطلنا بدا شغله، لكن العلماء لسه مترددين. وبفضل مهاراته في ترويض الوحوش بطلنا قدر يلمس النسر العاصف ويخليه يحس بالامان. المدرب الكبير كان مصدوم لان الوحش ده ما كانش بيسمع كلام حد تاني اصلا. بعد كده بطلنا خلى النسر ينام، وبعدها طلع عليه مع الباحث وطلب منه المخدر واداهوله جاهز علشان يحقن النسر. المدرب كان قلقان لان بطلنا لسه طالب وقلقه زاد لما بطلنا طلب ميه سخنه علشان يسقي بيها بطن النسر. لكن لحسن الحظ اكتشف ان بطلنا كان بيشيل الريش. بعد كده بطلنا طلب مشرط، والعالم استنى الموافقه من ليلي تشونج، لكن المدرب كان لسه قلقان. المدرب قال لهم يجيبوا شفرات العمليات. بطلنا اخذ السكينه وابتدى في العمليه. لما شق الجسم اتفاجئ تمام باللقاه، لقى طبقه دهنيه كبيره جدا طالعه من جسم الوحش، وقرر يشيلها كلها بمساعده الباحث. بعد كده قال له بسرعه يستخدم مهاراته في الشفاء على الوحوش. وبطلنا نزل من على الوحش، وقال للمدرب الكبير ان نسور العاصفه مش محتاجه كميه دهون كده. قال له ان الوحش هيقدر يتكسر بشكل افضل ويكبر اقوى لو الدهون دي قلت، لان الوحوش دلوقتي بياكلوا لحوم دهنيه كتير. ونصح المدرب يبدل اللحم من دهون للحوم البقر والضان. لين شون كان مستني يشوف اذا كان النسب بتاعه هيتحسن ولا لا. لو ما حصلش حاجه كان هيبعت بطلنا في خبر كان وياخده ورا مصنع الكراسي. وبعد شويه النسر فتح عينيه وظهر عليه انه زعلان جدا من الريش اللي اتشال منه، لكن في نفس الوقت خرجت منه هاله قويه جدا، ونجح في انه يحقق قفزه كبيره جدا في الطاقه. والكل في الغرفه خصوصا لين تشونج اتفاجئوا لما شافوا النسر بيوصل للرتبه البلاتينيه. بطلنا بعد كده قال للمدرب الكبير ان النسر عايز ياخده في جوله، والمدرب مدحه على شغله، والعالم اللي ما كانش مصدقه ببصله اعتذر ليه.